Donc, pour le module TP, alors qu'est-ce que ça veut dire TP? Le CAO, c'est le calcul assisté par ordinateur. Donc, on insiste sur le mot assisté. Mais un calcul fait par ordinateur, il est assisté par l'ordinateur. L'ordinateur ou le logiciel qu'on va utiliser pour ce TP, il va t'assister dans le calcul. يعني انت تعطيه les données وهو يعطيك les résultats. C'est une machine. تعطيه de fausses données يعطيك de faux résultats. Ou des fois même il calcule لكش يقدر détecter les erreurs تاعك. بصح des fois on peut faire des erreurs وين le logiciel ما يديتيكتيهمش ويدير les calculs وانت ما تقدرش تعرف الا عندك une erreur ولا لا. Donc c'est pour ça نقولوا c'est un calcul assisté par ordinateur. يعني المسؤوليه تولي عليك انت ما توليش على le logiciel. Très bien. Donc, pour ce TP-là, on va utiliser un logiciel qui est très connu au génie civil, notamment en Algérie, c'est le SAP 2000. Le logiciel SAP 2000. Alors, le menu programme, ou là, voilà, menu des programmes, là, SAP 2010. SAP 2010. غادي تلقوا un dossier, vous cliquez dessus, غادي تلقوا من بعد SAP 2000. ها هو l'application تاعها SAP 2010 démo. هيا كليكي على SAP 2000. vous cliquez على هاد ليكون ها غيبان لك. انا من قبل كنت ندير دي انتروداكسيون الى اخره، بصح راكم عارفين باسكو هاد العام الوقت راه شويه مزير، غادي نسيو ديريكتومون نبداو باللوجيسيال. La première application. نبدو بلا première application هكا الطالب يقدر يتعلم mieux. صحيح؟ Bon c'est tout. Ça a été commencé من دي الويب. الله يجازيكم جماعة. Quand vous lancez ديما يبقاش عندي vous تجي شوف هذا ولونسي. C'est bon? هذا هو. بونسيتي انت كيما انت ما تحتاجيش انت ما تحتاجيش باش تروحي هنا من البروغرام هنايا راهم خرجينا ديريكتومون في البلو. جيبي لا سوري هنايا واستعملي البوطون هذا دوبل كليك. هاي سي كلير. ونتفاهموا على الميثود دو طرافاي باه ما تخابنوني ما نغبنكم. تبعني ايطاب بار ايطاب، ما تسييش تلاخر. لقيت روحك راك اون روطار تم قول لي قال الشيخ انا هذه ما فهمتهاش ولا مازال ما درتهاش. ما تسقسي صاحبك علاه. غادي كي تسقسي صاحبك غادي هو ثاني يدير له روطار معاك. معليش حنا نحبسوا كاع على خاطرك، بصح ايسي ايطاب بار ايطاب ما عرفتش ديرها ولا رفد يدك. قال الشيخ ما عرفتش نديرها نجي نوريها. خير ما تخليني نافونسي بزاف وتقولي الشيخ لا ما قدرتش نتبع معاها. صحيح نتفاهموا ليه. Ne faites rien, surtout à les premières séances. Étape par étape. Ça c'est clair? Donc, ce logiciel, c'est un logiciel de modélisation. Il est basé sur une méthode qu'on appelle, une méthode numérique qu'on appelle la méthode des éléments finis. بمعنى la méthode des éléments finis, تسمح لي باه modéliser ou باه calculer n'importe quelle structure en les divisant en éléments finis. غادي نعطيكم مثال. Le bâtiment, un bâtiment génie civil ou une maison غادي قبل كاع ما نبنوها بون غادي نحفروا نديروا لي فونداسيون الى اخره. غادي نديروا الحاجه الاولى تو سكي اون بيطون ارمي اللي هو الهيكل نتاع الباتيمون تاعي. دونك هذاك هو الصح. انت هذاك هو اللي غادي تتعلم تموديليزي في جيني سيفيل. مثلا كي تجي ديروا اون ايتود تاع ان باتيمون غادي انت لو بوت تاعك سي كو غادي ايتوديي لي زيليمون بورتور تاع هاد الباتيمون اللي يرفدوا هاد الباتيمون اللي هما لي زيليمون اون بيطون ارمي اللي هما مثلا لي بودو. راكم تعرفوا شنو هو ان بودو دروك. سي ليليمون فيرتيكال اون بيطون ارمي يرفد لي لي شارج فيرتيكال. وعندنا لي بوتر اي لي شيناج سي لي زيليمون اوريزونتو. صحيح. وعندنا في الوسط هنايا لو بلونشي نتاعك. صحيح سي كلير.
Donc, قبل ما نبدا ناخذ نديرو غير une petite introduction rapide, on va voir quelques photos باش تعرف شنو غادي de quoi on est en train de parler. Maintenant, ça c'est une vue. Je vais vous faire نطلع لكم واحد voilà. Maintenant, هذه c'est une maison. Une maison, درنا لك دي كوب. قلعنا لك دي مورسو باش تشوف لا ميزون باش تشوفوا. هاد لا ميزون قلنا الهيكل تاعها سي دي زيليمون كومبيتون. كاين لو بوطون تاعي. وهنا هذه هنا سي لا فونداسيون تاعي. مثلا هنا هذا هو لو بلونشي. هذا هو اللي كنقولوا ليطاج الاول نتاع الباتي تاع لا ميزون تاعي. هذه سي اون بوت. الوغ هنا ورينا لك لا بوت وبينا لك بين لا بوت فيها دو لاسي باسكو سي دو بيتون ارمي. عندنا هنا ثاني مثلا كان مثلا دي شيناج ولا جو بونس هادو سي لي بوتر وهادو سي لي شيناج. اوكي vous avez les escaliers ثاني كومبيتون مثلا et ainsi de suite. بون كاين دي فوا عندنا ثاني دي دار بلان. دونك هذه غير باش يكون عندك فكره على هاد يعني لا كونستيتيوسيون دون كونستركسيون رياليزي اون بيتون ارمي. صحيح حنايا لو بوت تاعنا ما غاديش نبدو ديريكتومون موديليزون ان باتيمون. اون فا با فير سا. غادي نبدو ليليمون لو بلو سامبل اللي هي لا بوتر. دونك لا بروميير فيش دو تي بي نتاعنا هنايا on va faire chez l'application 1, on va passer directement à l'application 2. On va modéliser une poutre, ça y est, appuyer sur deux appuis simples. C'est des appuis simples. Les appuis relatifs في الأرديان. عندنا l'appui simple, l'appui double ou l'encastrement. حنا بدينا لكم l'exemple le plus simple, une poutre sur deux appuis simples soumise à deux chargements. Le chargement G, اللي هو en général نرمزو شنو هما لي شارج اللي نرمزو لهم بلا لتر G. Les charges, il y a plusieurs types. Les constantes qui ont une charge permanente. Une charge permanente. Qui met le poids propre, le poids de le carrelage, le poids les murs. Est-ce que nous avons le poids de le plancher? Le poids est-ce qu'on peut dire une charge permanente? Non, ce n'est pas une charge permanente. La charge permanente, c'est une charge, la valeur est constante tout au long de la durée de vie du bâtiment. C'est une charge constante, la valeur تاعها ما تبدلش. ماشي كيما حنايا مثلا راه لو بوا تاعنا دروك راه يعمر لو بلونشي. مثلا الا رانا هنا فوق ان بلونشي صح غادي كي تجي على 11 غادي نخوو لو بلونشي. من بعد يجي ان اوتر جروب ا 1 اور عاود يخوي ا 3 اور عاود غادو. تسمى حنا لا شارج تاعنا كومون elle est variable. Ça, c'est le deuxième type de chargement. Il y a les charges permanentes ou les charges variables. Rien pour les charges variables. Bon, les charges variables, ben, elles sont variable, ça veut dire la valeur elle varie. Mais c'est une, d'une manière statique. Ça, on a dans l'esprit que la charge variable, elle est variable dans le temps. Elle est variable d'une manière fréquente. Alors, les charges variables, il y a plusieurs types. Techniques. On a la charge d'exploitation, qui m'a dit comme le point de la classe, le point de le logement, maintenant les bureaux, maintenant les hôpitaux, tout ce qui est matériel médical, les malades, هادو des charges d'exploitation. داخلين في les charges variables. يعني les charges variables مجموعة كبيرة ومنها كاين les charges d'exploitation. كاين ثاني les charges climatiques. كليماتيك شي معناتها كليماتيك جاي من كلمه كليما يعني المناخ يعني تو سكي يعني نيمبورت كال شارج عندها علاقه مع المناخ. شكون يعطيني مثال؟ لو فون تري بيان. زيد شي كاين ثاني لا نيج لا تمبيراتور. هادو كاع نقولوا لهم دي شارج كليماتيك. كاين ان تروازيام تيب دو شارجمون نقولوا لهم هادو ما غاديش تشوفوهم دروك مي اون فا كاين اون ابليكاسيون غادي نطبقوهم. كاين سكون ابيل لي شارج اكسيدونتيل. accidentel. شي معناتها accidentel يعني l'application تاعهم ولا l'occurrence نتاع l'application تاعهم elle est rare. يعني يطبقوا لنا كيما نقولوا بالعاميه نتاعنا خاطره في الزمان. هذا المعنى نتاعهم. ولكن كي يطبقوا يعني هاد لاشارج كي تتابليكا دون مانيير امبورطونت عندها اون فالور امبورطونت مي قادر تابليكا خطره في العام خطره في 5 سنين خطره في 10 سنين. صاي سي كلير. شكون يعطيني مثال على اون شارج اكسيدونتيل؟ مثال لو سيزم.
حنا في جيني سيفيل اون جينيرال نخافوا بزاف من السيزم باسكو سي اون شارج اكسيدونتيل اللي قادر elle peut détruire des bâtiments ça c'est clair وكاين دوطر تيب دو شارجمون هادو من بعد نتوما بلابليكاسيون في جيني سيفيل دوك تتعلموا كاع تشوفوا ça c'est clair حنا بور لو مومون لا بوتر نتاعنا on va lui appliquer que deux chargements une charge permanente G de valeur شحال 20 kN par mètre linéaire c'est une charge uniformément répartie ou une charge d'exploitation P la valeur تاعها 7 kN par mètre linéaire طيب حنا دروك ما راناش نهضروا غير RDM نتوما كنتو ديروا اون بوتر سو فورم دون لين سوميز ا دو عندها لي زابوي تاعها ولي شارج جبد لي مومون الى اخره حنا لا حنا دروك رانا نسيو موديليزو حاجه ريال تما كي رانا نقولوا حاجه ريال اون فا ايسيي دو موديليزي اون بوتر اون بيتون ارمي هاد لا بوتر هادي سي فري هنا طراسيتها سو فورم دون لين مي في لا رياليتي عندها اون سيكسيون دو كومبيان 30 بار 45 30 بار 45 30 هي نقولوا لها لا لارجور و 45 هي لا هوتور تاع لا بوتر نتوما مثلا كي كنتو ديروا ان اكزرسيس في بيتون ارمي الاستاذ يعطيكم لي مومون ويعطيكم لا سيكسيون تاع لا بوتر يقول لك جبد لي الفيراياج مثلا على فليكسيون سامبل هاد لا بوتر عندها اون لونغور دو طرافي دو 6 متر صاي زيد هاد ليكزرسيس بعد تقد ديرها خصك دي دوني لي دوني اللي رانا ماديرهم لك هنايا هما اللي بيهم غادي تموديليزي وتدخلهم في اللوجيسيال نتاعك premièrement pour le béton نحتاجو فيه هاد لا فالور دي هي لو FC28 شنو هو لو FC28 لا ريزيستانس à la compression à 28 jours طري بيان باسكو حنايا لو بيطون خاصنا نديرو له تشخيص ولا نديرو له يعني نعطوه الخاصيه نتاعه ما بين الخصائص تاعه لا ريزيستانس نتاعه دونك لا ريزيستانس تاعه السلام عليكم دونك لا ريزيستانس تاعه هنايا قال لك ديها الي ايغال ا كومبيان 30 ميجا باسكال 30 ميجا باسكال لا ريزيستانس دائما نمدوها سو فورم دون كونترينت عندها لونيتي تاع اون كونترينت لو ميجا باسكال في حد ذاته لو كان نبغي نخدم بالنيوتن والمتر شي يولي لي لا ميجا نيوتن بار لا ماشي غير متر وحده متر كاري انت دروك في جيني سيفيل تقول لي ميجا نيوتن بار متر وميجا نيوتن بار متر كاري ماشي كيف كيف باه تفهموا مليح كي تقول لي بار متر انا نفهمها بلي سي شارج لينيير بصح كي تقول لي ميجا نيوتن بار متر كاري نفهم حاجه سيرفاسيك تسمى اون بريسيون نيشا وك لا كونترينت هي ايفور ديفيزي بار اون سيرفاس دونك حنايا لا ريزيستانس تاع البيطون نمدوها على كومبريسيون على ما نهضروش على لاتراكسيون très bien parce que le béton عنده une résistance qui est faible l'attraction حنا اللي يهمنا beaucoup plus c'est la compression donc FC28 égale 30 mégapascal اي puisque le béton تاعنا عنده une résistance faible à l'attraction شنو نزيدو فيه les aciers les poutres en général كاين deux types غادي نطلع لكم une photo باه تفهم معايا une photo plus détaillée نطلعوا لا فوتو تاع اون بوتر فوالا هادي سي اون بوتر لا بوتر نتاعي كيما راكم تشوفوا عندنا دي زاسي هنايا هادو اللي يجوا طوال يجوا من ليكستريميتي ليكستريميتي الفوق والتحت هادو كيقولوا لهم لي زاسي لونجيتودينو جايين على حسب الطول نتاع لا بوتر نتاعي يقولوا لهم دي زاسي لونجيتودينو صاي وعندنا هادو راكم تشوفوا فيهم هادو c'est les cadres très bien هادو يقولوا لهم les aciers transversaux les aciers transversaux الجمع ترانسفيرسو واحد ترانسفيرسال صحيح دونك هنا ثاني كي كنقولوا لا فيش تي بي راه ماد لك قال لك لي زاسي لونجيتودينو خاصك تعطيني لو تيب داسي اللي غادي نخدمهم بهم لي زاسي لونجيتودينو اون جينيرال في لي بوتر ميم في لي بوطو نخدموا بالاوت اديرونس وكنتو شفتوا في لي زاسي كاين لو اوت اديرونس وكاين اخرين لي اونليس صحيح كاين اللي تجي لا سيرفاس تاعه حرشه جايه دي غينور الى اخره وكاين اللي لا سيرفاس تاعه تجي ليس حنا لي زاسي لونجيتودينو هما اللي يرفدوا بزاف علاه هما اللي غادي يرفدوا لي هذاك لو مومون دو فليكسيون يجي كبير دونك نحتاج انايا دي زاسي يكونوا ثاني كبار يكونوا عندهم اون غروند كاباسيتي ولا اون غروند فورس ولا اون غروند ريزيستانس نستعملوا لو اوت اديرونس في الاوت اديرونس اون جينيرال كاين دو تيب كاين لو اف او 400 لو اف او 500
حنا اون جينيرال نستعملوا لو اف او 400. شي معناتها لو اف او 400 معناتها لا ليميت الاستيك تاع لاسي الي ايغال ا كومبيان 400 ميجا باسكال. كيما البيطون عندها الاف سي 28 لاسي عندها الاف او نتاعه. لاسي البيطون عندها اف سي 28 ايغال 30 ميجا باسكال. لاسي عنده الاف او تاعها ايغال ا كومبيان مثلا هنايا 400 ميجا باسكال وكبير تاع لاسي. لاسي راكم تشوفوا 400 ميجا باسكال راها تقريبا 10 فوا ولا بالك بلوس على الاف سي 28 اللي هي 30 ميجا باسكال. صاي سي كلار. هذه بور لي زاسي لونجيتودينو. لي زاسي ترانسفيرسو نحتاجوهم لاش؟ نحتاجوهم بور لي فور ترونشون باسكو البوتره كي تكون تفليشي عندي ان مومون فليشيسون اللي تعلمتو تحسبوا في الارديان وعاود تعلمتو تحسبوا لي فور ترونشون. لي فور ترونشون اللي قاومه في البيطون ولا في لا بوتر سي لي زاسي ترانسفيرسو. صاي سي لي زاسي البيطون عنده اون بار ثاني كوي يعاون ثاني في الاخر بصح ثاني خصنا نديروا له ان اسي نعاونوه باسكو لي فور ترونشون يقولوا له ان ايفور دو سيزايمون. ان ايفور دو سيزايمون سنطلع. الوغ قلنا لي زاسي ترانسفيرسو هما يعاونوني في لو سيزايمون في لي فور ترونشون كي هو يحوس يسيزاي لا بودر اي دونك لي كادر هذوك اللي غادي يخيطوا ils vont كودر لا بودر نتاعي باه البودر تاعك ما تسيزاياش. صاي سي كلار. دونك في لا بودر قال كاين دو زاسي لي زاسي لونجيتودينو هادو لاش نحتاجوهم للمومون. لي زاسي لونجيتودينو بور لو مومون دو فليكسيون باسكو انت عندك ان مومون غادي il va faire fléchir une poutre comme ça. تسمى شي يليق لك دي زاسي دون سو سونس. هذه لوجيك هذه غير بالمنطق تاعك تقدر تعرفها. صاي سي كلار. و بور لي فور ترونشون يجي كيما فيرتيكال بارابور لا بوتر نيشان يسيزاي هو يقطع لا بوتر تاعي باه ما يقطعهاليش ندير لها دي زاسي ترانسفيرسو. دي زاسي ترانسفيرسو صاي مفهومه هذه تري بيان. نزيد نولوا لي دوني اللي عندي. قال لك لي زاسي ترانسفيرسو بيسكو لو سيزايمون اون جينيرال ما يكونش كبير غادي نحتاجو دي رون ليس. لي رون ليس كاين زوج كاين لو اف او 215 وكاين لو اف او 235 تقريبا. حنا غادي نخدموا باضعف الايمان ب 215 اف او 215 معناتها اف او تاعها ايغال 215 ميجا باسكال. لي كومبينيزون اللي غادي نحتاجوهم بور فيراي الى اخره وبور كالكولي لي ديفورماسيون نتوما قريتو دو تيب دو كومبينيزون. كاين لي كومبينيزون ا ليطا ليميت التيم اللي هما ليكسبرسيون تاعها 1,35 جي بلس 1,5 بي وكاين لا كومبينيزون ا ليطا ليميت سيرفيس اللي هي ري جي بلس بي. صاي سي كلار. حنا غادي بهاد لي دوني نسيو نجاوبوا على هاد الاسئله. قال لك بريميرمون ديتيرميني لي رياكسيون هنايا ا عند الا والبي. حنا لو كان نتايا مثلا رانا في الار دي ام تقدر تكالكوليها وحدك تروح تحسب لا سوم دي مومون لا سوم دي فورس لا سوم دي مومون الى اخره. حنا غادي نسيو نديروها بار لوجيسيال. عاود يعني بصح يفوزا بريسيزي قال لك ا لو ال اس سي نورمال عندك دروك دو كومبينيزون طلب لك لي رياكسيون ا ليطا ليميت سيرفيس. كان قادر يقول لك اعطيني لي رياكسيون تاع جي ولا نتاع بي ولا ا لو ال. هنا اون فوزا بريسيزي déterminer les réactions à l'ELS. عاود représenter les diagrammes تاع les efforts internes. Les efforts internes كاين ثلاثه كاين l'effort normal le moment fléchissant و l'effort tranchant. ما كاش فوق ثلاثه هادو. صاي كاين هادو ثلاثه اللي غادي نشوفوهم. كاين l'effort normal le moment fléchissant l'effort tranchant. ولكن une poutre en général تخدم على فليكسيون سامبل. تخدم هي على فليكسيون سامبل ما غاديش تلقى فيها ان effort normal. دوك تشوفوا بلي غادي نلقاو ايكال زيرو. عاود représenter la déformée de la poutre à l'état limite service et sa valeur max. جبد لي لا ديفورمي دروك قريتو نتوما كي دير تحسب لا فلاش تاع اون بوتر. جو بونس شفتوها لا فلاش تاع اون بوتر كونت elle va fléchir غادي تديفورما دونك خاصك تجبد لي لا فلاش تاعها ماكسيموم. طيب من بعد اون فايسي لا ميم بوتر بصح نبدلو لها لا سيكسيون نخدمو اون سيكسيون اونتي. علاه نتوما في البيطون ارمي تعلمتو نحسب لا فليكسيون سامبل نحسب فيرايا سيكسيون ريكتانغولار و سيكسيون اونتي. صاي سي كلار. غادي ميم بالك في هاد لابليكاسيون غادي ميم نزيدو نخرجو لو فيراياج باه تشوف بلي لوجيسيال يعطيك ديريكتومون لو فيراياج. صاي سي كلار. دونك اون فا اونتامي ديريكتومون لو تي بي غير اون طار نعطوه فيش تي بي. شعل الميكرو ولا لا؟
Alors, logiciel SAP 2000, chez maintenant SAP, le logiciel SAP 2000, il a été, si vous voulez, développé par une société anglo-saxonne qui est installée en Angleterre. يعني بهذا الاشكال وانا بالنسبه لي ماشي اشكال صاب 2000 ما تلقاوش اون فرونسي غادي تلقوه غير اون اونغلي مي ماشي مشكل اونغلي تقدر تلقى روحك علاه حنا غادي نتعلموا غير لي تيرم تكنيك بمعنى انت دروك غادي دير معايا تي بي ما غاديش تتفرج هذا ماشي مسلسل مادام تحط ورقه حداه وستيلو وتكتب لي زانفورماسيون امبورطونت باسكو الا غادي نديرها اليوم راني متاكد 100% باللي السيمانه الجايه غادي تنساها دونك اسيي دو بروندر دي نوت حط قدامك ورقه حاجه اللي يقول لك اكتبها عندك باه تقعد لك كوم نوت لي بروغرام على الصبي على الصبي هذا الشيء هذا هو الشيء نفس الفيديو نخلي عليه بالآخر نتسمي ولا نقولوا عليه شحال بس ما تسمع علاه طيب بدي وين c'est bon? Alors, quand vous allez, le logiciel, alors SAP 2000 chez maintenant structural, S, structural. Sur l'anglais, la plupart des éléments j'ai une qui m'a français. Si vous voulez qu'il y ait un grand écrivain ou là, l'anglais c'est du français mal parlé. Alors, il y a beaucoup d'éléments en anglais, j'ai vu le français. Structural, il y a structure, c'est de la al. تسمى ستركتور هذه ما يشقاش حتى نقول لك كتبها باينه كي تسمع منها هكا ستركتورال صافي دير ستركتورال اناليزيس ثاني باينه اناليزيس بي بروغرام الاشكال في اللونجلي باه تفهم من فراز قراها الونفير ستركتورال اناليزيس بروغرام داناليز ستركتورال سي ان بروغرام ياناليزي لي ستركتور هذا ممكن طيب سي كلير Donc, c'est pas la peine de faire. Donc, la version 2000, c'est une version قديمة. La version, je pense, 21 ou 22, c'est la version 10. Il y a كل عام يخرجوا une version. Mais, لو كان تفهم غير هذا، معليش كاع قديم، صح كون تفهم غير لو برانسيب تاعها راك شامبيون. يعني غدوة تقدر روحك تموديليزي اون بوتر وتابليكي لها لي شارج وتكالكولي فيرايج. بلا ما تروح دير بلا ما سيتادير ماشي هذيك اللي كنتو ديرو زيادة. باسكو لو كان ما تكونش فاهم من قبل كي دير تحسب المومون فليشيسون لي فور طرونشون فيراياج ما غاديش تفهم البروغرام كي راه يخدم تما ما تبقاش ديتيكتي ليرور تولي تخدم غير هكا ديريكتومون اوتوماتيك تولي اون ماشين طيب سي كلير مي زعما غادي تشوفوا دروك لافونتاج اللي غادي يجيبها لكم هذا اللوجيسيال طيب سي كلير كون فوز علي لونسي لو لوجيسيال دايما يدير لك تيب اوف ذا داي هنا تيب واحد حاجه دير تيب معناتها استوس هذا معناتها Tip of the day. كل خطرة يعطيك une astuce. أنا c'est pas la peine de إذا كنت تميتريزي شوية الفرونسي اقراه بصح أنا جو بريفير حتى كي تميتريزي مليح لو لوجيسيال غادي تبدا كي تبدا تقرا هاد الفراس تفهم المعنى تاع كاع هاد لي مو تكنيك. صافي سي كلير أنت كي لونسي دير ديريكتومون أوكي كاع هاديك لافان. La première des choses à faire, la plus importante, la première des choses qui lance au logiciel Shendiro, on doit changer, à votre avis, on doit changer les unités. Parce que هذا logiciel ما يخدمش بالنية ما يعرفكش حتى شراك تخمم خاصك تقول له اش باغي ندير. La première des choses خاصك تقول له les unités اللي تخدم بهم. هو بيسكو سي ان لوجيسيال انجلو ساكسون هما ماشي كيما لي فرونسي ولا هما يخدموا دي زونيتي تاعهم لو باوند لو انش لو بوس لا ليغ الى اخره ماشي كيما حنا نخدموا بالنيوتن بالمتر صاي دونك هنا اون دو شونجي لي زونيتي لا بروميير دي شوز اون شونج لي زونيتي ما تشونجيش خدم معايا كي نقول لك خدم
ما تخرب في والو. صاي سي كلير. معليش غادي تخدموا معايا هكا بطريقه شويه ديكتاتوريه، معليش غير باه تكتب معايا ومن بعد دير كيما تبغي. مي لا بروميير هاد لي بروميير سيونس خدم معايا ايطاب بار ايطاب. صاي دونك لي زونيتي هنايا حنا اون جيني سيفيل في لي فورس هو شي يحتاج ثلاثه تاع لي زونيتي. يقول لك عطيني لي زونيتي تاع لي فورس، لي زونيتي تاع لي لونغور ولي زونيتي تاع لا تمبيراتور. طيب حنايا في لي فورس اون جينيرال ما نخدموش بالنيوتن في الجيني سيفيل، سورتو في الباتيمون في لي بون نخدمو بالكيلو نيوتن. تالمون لي فورس كبار لو كان نقعدو نخدمو بالنيوتن نقعدو نخدمو بوكو د زيرو. نفضلو نخدمو بالكيلو نيوتن. بور لي لونغور نخدمو بالمتر. طيب بور لي لا تمبيراتور نخدمو بالدوغري سيلسيوس. ايا غادي تجي معايا تكليكي في هذا لو منيو ديغولون، كليكي على هاد لا فلاش هادي غادي يخرج لك ان منيو. اي حوس على كيلو نيوتن، هاهي كيلو نيوتن متر سي دوغري سيلسيوس، كليكي عليها وحبس. كي تكليكي عليها هكا لو كان تخليها اون بلو، شوف تبع معايا، كان تخليها اون بلو وتغلط نتايا في لاسوري تدور غير لاغولات، شوف معايا الموني ها عندك شحال يصرا راهم يتبدلوا. تما انت لو كان دير اون فوس مانوفر راك تو سيليكسيوني وعاود دورت لاغولات وما نتبعتش، قادر راك بدلت لي زونيتي وانت ما على بالكش. تما تقعد تخدم كاع تي بي، انت راك حاسب بلاك تخدم بالكيلو نيوتن الى اخره، ساعه انت راك تخدم افيك دوطر اونيتي. تما هنايا كي دير كيلو نيوتن متر دوغري سيلسيوس تجي هنا في لا زون نوار وكليكي. تما خاص هاد لو منيو يولي بلون. كي يولي بلون دروك كاع ندور لا رولات ما يتبدلش. صاي ايا دروك باغي ندير ان نوفو موديل، دير فايل اون اونغلي راها باينه كيما كاع لي لوجيسيال، سي فيشي فايل نيو موديل باينه نوفو موديل. حنا هذا سي لو بروميير تي بي نتاعنا، تما غادي نديرو فايل نيو موديل. دونك كي دير فايل نيو موديل غادي يخرج لك هاد لا فونيتر اللي يعني تقدم لك دي زيكزومبل واجدين. شوف نتعلم في لي لوجيسيال ما تتقلقش حتى واحد ما راه مقلق. كي تطلع لك الفونيتر دائما تعلم تقرا. الاولى تقرا لو تيتر نتاع لا فونيتر ومن بعد تقرا ايطاب بار ايطاب. لا بروميير دي شوز هذه سي لا فونيتر تاع لي موديل نوفو. الوغ يقول لك اسكو تو فو انيسياليزي ان موديل ا بارتير يعني دي فالور بار ديفو كيلو نيوتن متر. حنا غادي نخدمو هاد لا بروميير اوبسيون هادي مايبقاش نطيها لكم باسكو غادي نقعدو نخدمو ديريكتومون انيسياليز موديل فروم ديفولت ويز يونيتس كيلو نيوتن متر دوغري سيلسيوس. انا اللي يهمني سي هاد لا بارتي. هاد لا بارتي فيها سكون ابيل سيليكت تومبليت. سيليكت صافي سيليكسيوني تومبليت دي موديل دي زيكزومبل واجدين. صاي يعني انت هذا اللوجيسيال انا قلت لكم انا جي بريفيري نخدم بالساب 2000 باسكو وجد لك دي موديل، يعني كاين دي موديل واجدين غير تخيرهم تبارامتريهم وراك خرجت الموديل تاعك. بيان سور ابري كالكو موديفيكاسيون. الاولى يقول لك اسكو تو فو فار ان موديل بلانك يعني جديد حاجه جديده تبدا كلشي من جديد. حنا مازال ماناش نميتريزو مليح ساب 2000 حنا لا هذه تقبلنا شويه. عاود يقول لك اسكو باغي دير ان موديل اون يوتيليزون غريد اونلي. غريد اونلي ça veut dire دير غير لي زاكس تاعك باسكو نيمبورت كال ستركتور ولا نيمبورت كال موديل غادي نخدمو بلي قليل ندير لي زاكس. لو كان ما نديرش لي زاكس ما نقدش نعرف اسكو البوتره درت فيها سيمات ولا لا، اسكو باغ اكزومبل الا غادي نديرو بعد ان بورتيك البوطو درت فيه 3 متر الى اخره. يعني لي زاكس سون تري امبورطون ميم في الديسان. في الديسان كي تبغي ديسيني نتايا ان بلون تاع جيني سيفيل ولا مثلا تحتاج سكون ابيل دي زاكس. فوق هاد لي زاكس تروح ديسيني نتا لو بلون تاعك. ميم غادو نتا تبغي تبني اون كونستركسيون وكان ما ديرش لي زاكس تاع لي بوطو نتاعك غادي تعرف كل اكس وين راه جاي. دونك لي زاكس حاجه هي حاجه خياليه. لي زاكس ما كايناش في لا رياليتي ماشي حاجه ملموسه، هي حاجه خياليه. سي ديفينيسيون كي ابستريت مي elle est très importante. وكان ما يكونش عندي دي زاكس ما نقدرش ندير ان ديسان ولا اون موديليزاسيون بريسيز. هادي باينه. دونك الاولى غريد اونلي حنا مازال حنا ماذا بينا نحوسوا على الموديل اللي يجينا ساهل.
لو troisième موديل شنو كيكتب لك بيم بيم شي معناتها غير حسب لا فيغور سي بوتر اي صاي هذا لو بروميي مو تكنيك امبورطون اللي ماذا بيك تكتبه وتعقل عليه بيم تساوي بوتر تبع عليه بيم تساوي بوتر c'est bon alors bon bim on a dit c'est poutres هذه 2D ou 3D trusses à votre très bien trusses en anglais ça veut dire tri je vais essayer de l'écrire donc trusses voilà égale le tri ou les tri. C'est bon? Alors 2D ça veut dire un tri en 2D 3D un tri en 3D ça y est 2D ou 3D 2D ou 3D frames frames c'est tout ce qui est portique tout ce qui est élément portique autostable ça y est donc اكتبها عندك frame ça veut dire portique كاين portique en 2D ولا les portiques en 3D مثلا نهار اللي غادي نبغوا نموديليزو ان باتيمون غادي نستعملوا لو بورتيك هذا 3D سي بون vous avez من بعد موراها wall en anglais ça veut dire wall c'est tout ce qui est mur tout ce qui est élément mur vertical ça y est wall ça veut dire le mur ولا بمعنى يعني si vous voulez termes plus techniques c'est tout ce qui est voile ou le refond ها غادي نكتبها لكم هنا pardon wall c'est tout ce qui est mur passez là voile passez là refond les refonds R-E-F-E-N-D-S refond c'est en quelque sorte c'est un élément mur porteur il résiste aux efforts horizontaux. Ça y est, le refond يدخل فيه كاع les murs qu'ils soient en béton armé ou là en maçonnerie. Ça y est, c'est clair? Les voiles راكم شايفينهم في الباتيمون. C'est un mur en béton armé يجي طالع في الباتيمون يجي عنده une longueur importante. هادو هما les voiles نقولهم les voiles. Ça y est? Flat slab هادي c'est tout ce qui est le slab c'est tout ce qui est ourdi, tout ce qui est dalle. Flat ça veut dire plat. Flat plat, slab كتب slab égale dalle. La dalle تاعنا une dalle. مثلا هذه هنا في الوسط c'est une dalle. إلا راها béton armé نقولوا لها une dalle. صحيح؟ slab ça veut dire dalle. Tout ce qui est shells, هادو shells c'est les éléments si vous voulez coque. Les éléments coque. Je vais les écrire. Voilà. Alors tout ce qui est alors shells. Maintenant il veut dire les éléments coque. Staircases ça veut dire l'image. Les escaliers tout simplement. Storage structures. storage شي معناتها storage ايوا غير من الاير تقدع الاير ودير كات تولي لك ستوكاج سي لي ستركتور دو ستوكاج كيما مثلا لي هادو شتا كيقولوا لهم هادو لي سيلو ولا هاد الاخر كيقول له اللي يديروا فيه الماء لي شاطو دو سي دي ريزيرفوار دو يجو سوريلفي bon le reste je vais pas le faire parce que ça va nous prendre du temps معليش Donc, qu'est-ce qu'on va choisir? BIM. Donc, cliquez sur BIM. Qui clique sur BIM, directement, il y a la fenêtre pour paramétrer la poutre. Donc là, nous allons voir. Premièrement, كاتب لي qui donne le 30 cm, attention. Qui donne le 39.
الوغ الاولى يقول لك اعطيني لي دي، راك تشوف كلي لا فينيتر اون جينيرال il la subdivise en plusieurs sections ولا plusieurs zones. لا بروميير زون نسميها بيم dimensions، les dimensions تاع لا بوتر صحيح. number of spans، span هذه جديده، spans سي البلوريال الجمع، المفرد سي سبان. سبان شي معناتها لا ترافي. لا ترافي سي كوا اون ترافي دون اون بوتر، هذه خصنا نطلعوا اون فوتو باش نفهموا. هنا سي اون بوتر يقولوا لها ا اون سول ترافي، هذه سي اون بوتر ا اون سول ترافي. لا ترافي سي ليسباس اللي ما بين اللي جايه ما بين دو زابوي فوازان، هذاك ليسباس يقولوا له لا ترافي. دونك لا بوتر قادر يكون عندها مينيموم اون ترافي، الماكسيموم une infinité de l'akhar. ما نقدروش نفيكسو لو نومبر ماكسيمال. Je sais pas si j'ai une autre figure avec une poutre à plusieurs travées. صح. غادي نعطيكم واحد المثال تاع دي بوتر. سي هاد سكون ابل لي بوتر هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا. معليش غادي نخرجوا شويه على النطاق تاع الاخر. ماذا بيا شاك فوا تشوفوا حاجه شويه عندها علاقه مع جيني سيفيل باه تفهم شنو راك دير. هاد لافي اللي راك تشوف فيها سي ان بلونشي كور كرو، سي لو بلونشي اللي رانا حنا موالفين نقولوا. دونك تا كي راك دير اون ليسون جيني سيفيل، ماذا بيك كي راك تتمشى في الطريق وتشوف ان باتيمون راح تبنى، حبس واحد 5 مينوت ولا 10 مينوت وقعد تشوف كي راهم يرياليزو لو بوطو، كي راهم يرياليزو لو بلونشي، الا كاين دي فونداسيون الى اخره. قد ما تسقسي الناس صاي سي كلير، ولا تسقسي الاساتذه. تصور بالتليفون، عندك التليفون تاعك، التليفون ما عندهاش غير فيسبوك، تصور اون ستركتور ولا حاجه ما فهمتهاش وتروح عند الاستاذ تاعك قال الشيخ راني شفت هذه ما فهمتهاش، شي العلاقه مع جيني سيفيل الى اخره. هذه سي اون فوتو كلي رانا دايرين اون فوتو سي فولي نتاع كومون اون رياليز ان بلونشي اون كور كرو. لو بلونشي اون كور كرو نحطو دي بوتخال، هادو يقولوا لهم دي بوتخال. بوتخال يعني اسم المصغر نتاع بوتخ، سي دي بتيت بوتخ. هادو كلهم دي بوتخال وفي الوسط ما بيناتهم نعمرو هنايا نديرو حبه وحده وحده. هادو كيقول لك حنا نقولوا لها لوردي، هذا اللوردي سي التيرم تاع برك تاع الماسون. هنايا لي تيرم تكنيك تاعه يقولوا لهم لي زونترفو ولا يقولوا لهم لي كور كرو، يقول له لو كور كرو. هذا علاه نديروه كرو بور اسيوري اون سيغتين ايزولاسيون، ايزولاسيون تيرميك اي ايزولاسيون فونيك صحيح. من بعد كي نحطوا اللوردي تاعنا فوق هاد اللوردي كاينين بتيت دار، نديرو لها التليسكوبي يقول لها دار دو كومبريسيون. كاع هذا يمثل لي سكون ابل لو بلونشي ا كور كرو، باسكو لي بلونشي كاين بليزيور تيب، كاين بلونشي ا كور كرو، بلونشي ا دار بلان، بلونشي ا بريدار الى اخره. مي حنا اللي نستعملوه بزاف سي لو بلونشي ا كور كرو. تقريبا كاع اللي يبنوا دروك سورتو اللي يبنوا لي ميزون انديفيدوال تاعهم يستعملوا لو بلونشي كور كرو. هاد البوتر هذه هي في حد ذاتها سي اون بوتر. هاد لا بوتر مثلا غادي تنحط فوق لي بوتر هادو برينسيبال كبار. يعني انت هنايا هاد لو بلونشي هذا لو كان نجي نقلع لك هاد لوندوي هذا اللي راه هنا، اش غادي تشوف من تحت؟ تشوف لي بوتر هكا فايتين بيناتهم اون ديستونس تاع 60 سنتيمتر وفي الوسط كاين هذاك لو كور كرو. هاد لي بوتر يجوا من لا بوتر هذه الاولى حتى لا بوتر الثانيه. مين تبغوا تكالكولو هاد لي بوتر، باسكو هاد لي بوتر نتوما ثاني تكالكولوهم، غادي تتعلموا تحسبوا الفراج تاعهم. هما ثاني فيهم ان فراياج لونجيتودينال و ان فراج ترانسفيرسال، تا هما سي ان بو سبيسيال ماشي كيما لي بوتر تاعنا ريكتونغولار. باردون. دونك عندنا لا بوتر لا بروميير بوتر حتى لا ديرنيير. كلي عندي اون بوتر بوزي سور 1 2 3 4 ابوي. تسمى لا بوتر تاعي في هاد ليكزومبل اللي راني نهضر لكم عليه شحال عندي من طرافي؟ لا، كي يكون عندك 4 ابي عندك 3 طرافي. هاهي لا طرافي الاولى، لا دوزيام طرافي ولا تروازيام. دائما لو نومبر دو طرافي ايكال او نومبر دابوي موان 1. هادي باينه سي لوجيك. عندي بوتره فيها 2 ابي تسمى فيها 1 طرافي، فيها 3 ابي فيها 2 طرافي اي انسي دو سويت. صاي سي كلير. دونك حنا نولوا اللوجيسيال تاعنا معليش نولوا اللوجيسيال تاعنا غير باه نقدروا نكملوا لو تيرم. قال لك هنايا بينز اعطيني نمبر اوف سبان يعني لو نومبر دو طرافي. كتبتو عندكم سبان ايكال طرافي. هيا شحال عندي من طرافي في هذا ليكزومبل تاعي؟ كاين وحده نكتب له 1. نكتب له 1 صاي.
عاود حداشر كاتب لك span length شنو معناتها length longueur length LENGTH c'est longueur la longueur de la travée عندك ساعة أنا في l'application 2 سي 6 متر تما ما نبدلهاش غادي نخلوها 6 متر. هنايا يقول لك use custom grid spacing and locate origin. حنا لو كان نديرو كيما راه درك لابوتخ نتاعنا كنديرو اوكي غادي يوقع لي ان بتي يعني اشكال صغير غادي يدير لي لو روبير هو بار ديفو لو روبير تاع لابوتخ باسكو حنا على بالكم كي نديرو اون ايتود تاع ستركتور خاصني روبير هذه باينه ما نبقاش انايا نبني وما يكونش عندي اون اوريجين وعندي لاكس تاع لي زيكس لي زيكراك ولي زاد. مي حنا تعلمنا في لي بوتر كي نديرو ليتود نتاعهم مي تعلمتو نديرو في الار دي ام نتوما تكالكولو المومون فيشيسون الروبير وين ديرو تاع الاكس والايكغيك ديرو في لابوي اكستريم غوش على اليسار صاي سي كلير. مي حنا لو كان نخلوه كيما راك هو بار ديفو نحطه لك في الوسط هو بالنسبه ليه ما يبقاش يعرف الا يديرها في الاكستريميتي ولا بار ديفو اللي يجي ساهله كوم بروغرام سي كو يحط لك لو روبير في الوسط. حنا في الوسط ما تساعدناش والفنا نخدمو لي زاكس ولا لو روبير في الاكستريميتي غوش نتاع لابوتر نتاعي باه نقدروا نبدلوا هاد لو روبير خاصني ندير هذه يوز كوستوم جريد يعني جو في بيرسوناليزي لا ديسبوزيسيون تاع لي زاكس ايا كونشي على يوز كوستوم جريد سبيسينغ اند لوكيت اوريجين هايا لوكيت اوريجين يعني لا لوكاليزاسيون تاع اوريجين صحيح غادي كي تكونشي عليها غادي تو فوار هاد لو بوطون كي اكتيف كليكي عليه ايديت كليك اي هاد لو طابلو هو اللي غادي يعطيك لا بوزيسيون تاع كاع لي زاكس مثلا في كل لي زيكس راه عندك كاين لو اكس 1 اكس 2 يعني لابوي 1 لابوي 2 لابوي 1 شرا دايره ا موان 3 ولابوي 2 دايره ا بلس 3 عندي 6 متر تسمى هنا نفهم باللي لاكس دايره اونيلو انا هذه ما تساعدنيش تسمى باه نبدل اش ندير فوالا 0 6 الموان 3 تولي 0 و 3 تولي 6 هيا ديروا معايا هنا تولي 0 وهنايا تولي 6 بور لو ايكغيك ولو زد ما دايرلكش الاخر باسكو حنا غادي غير اون 2 دي غادي نحتاج غير الاكس 1 والاكس 2 الايكغيك ما عنديش والزد ما عنديش دي زابي في سويفون ايكغيك ولا هادي سي اون بودر غادي نخدم غير ان اليمون اون 2 دي ان اليمون لينيير ميم با اون 2 دي صاي كي تكمل فوالا كي تكمل كليكي في اون كاز هنايا فيد باه تاكتيفي لك لا فالور تاع 6 وروح دير اوكي. هنا يقول لك هاد لافوت غادي تعطيها وي مانيش وي نعاود راه يقول لك لا دوزيام زون لا دوزيام بارتي سيكشن بروبريتيز يقول لك كاين لا بروبريتي دو سيت فوتر يعني شي لا سيكسيون تاعها حنا لا سيكسيون قلنا فيها شحال 30-45 الاشكال في الصاب 2000 سي كو لي سيكسيون تاع البيطون ارمي ما يجوش واجدين خصك تخدمهم اللي يجوا واجدين سي لي سيكسيون تاع شاربونت وعندهم بيبليوتيك تاع لي سيكسيون شاربونت ميتاليك واجدين باسكو على بالها لا سيكسيون تاع شاربونت ميتاليك باه انت تخدمها واعره وانتوما مام كي كنتو تخدموا في شاربونت ميتاليك كنتو تخدموا بدي كاتالوج واجدين الاستاذ جامي قال لك كريي اون سيكسيون وحدها لا يعطيك ديريكتومون لو كاتالوج لو لوجيسيال عنده كاتالوج ثاني لو كاتالوج تاع كاع لي سيكسيون اون شاربونت ميتاليك اللي هما هاد لي دبليو حنا اش غادي نديرو غادي نخلوه يافيكتي لاكود خير لا سيكسيون ومن بعد حنا نبدلوه سي كلير. يبقى لي لو ديرني بوين هاد لاكاز ريسترينت هادي لاكاز ريسترينت صحيح. هاد لاكاز ريسترينت شي معناتها لو تيب دابوي اكتبها عندك ريسترينت ايغال ابوي ريسترينت ايغال ابوي سي بون. هنا كي تكونشي ريسترينت صافي دير هو غادي افيكتي دي زابوي من عندك معليش غادي نخلوه يافيكتي لي زابوي وحنا من بعد نديرو لي زابوي نتاعنا صاي سي كلير. ايا ديرو اوكي فوالا
كي دير اوكي ديريكتومون يخرج لك دو فenêtres. راكم تشوفوا vous avez deux fenêtres. La première c'est la fenêtre en 3D هاي راه كاتبها لك الفوق 3D view راك تشوف فيها. و à droite c'est la vue en 2D en plan. La vue en plan نتاع لابوتر نتاعي c'est la vue longitudinale شا كاتب لك XZ plane باسكو لابوتر تاعك راه في البلون XZ. وكان تروح ل YZ ما غاديش تشوف والو تشوف نقطه صاي سي كلير. حنا نحتاجو هذه XZ بلاي. حنا والفنا صاي في الار دي ام كي نخدموا انبوت دائما نخدموها كيما هاك. ما تعلمناش نخدموا اون 3 دي ون افيكتي لي شون كالكول لا دائما حنا في ليكزارسيس يعطونا انبوت سو سيت فيو. دونك شنو غادي نديرو حنا غادي نستعملوا غير هاد لا فيو هنايا. ما نقعدش نخدم بدو فenêtres باسكو على بالي هكا غادي تخربطوا. غادي نخدموا غير بون سول فenêtres. شنو ندير اوبسيون ويندو ودير 1 يعني باغي ندير غير اون سول فenêtres 1 ها هي صاي. دونك خرجت لكم لابوتر اون 3 دي. انا مانيش باغي لا فيو اون 3 دي راني باغي لا فيو هذيك اكس زد. تروح هنايا عندك ها هما لي فيو لي بلان وين تقدر تسيليكسيونيهم ديريكتومون. جو في الي سيليكسيوني اكس زد هاي سي بون لو بلان اكس زد. حنا قبل ما نكملو كاين ان بوين تري امبورطون دائما تعلموا كي دير اوكي ودير لا فenêtre تاعك وكلش بصاي تبدا تخدم لو بارامتراج تاع لابوتر افون تو سا. شوف لو كان تنتبه معايا اسكو لو فيشي راه عاطيه ان نون هذا شا كاتب لك ان تيتل نون تيتري ماكش عاطيه اسم صافي دير ما راكش tu n'as pas encore enregistré le travail تاعك. هذه مشكل قادر تبدا تخدم راك تخدم ساعه ولا ساعتين ينقطع الضوء خدمتك كاع تروح. كاس كون فا فير اون فا سوفغاردي صاي اون فا سوفغاردي. باش سوفغاردي سوا دير فايل وسيف ولا ديريكتومون كليكي على هاد لا ديسكات هاي. C'est bon? قلت لكم بلي soit vous utilisez file save ou bien vous cliquez directement على هاد لا ديسكات. راه خرجت لكم هذيك لا ديسكات. تخيل غادي كي تخرج لك لا ديسكات نتوما وين راه je veux vérifier غادي لكم في دوكيومون بيبليوتيك دوكيومون. غادي ندير كيفكم نتوما هاي. دونك هو بار ديفو يروح لك ديريكتومون لا بيبليوتيك في المنيو ولا في الدوسي دوكيومون. حنايا هنا غادي نديرو نونجيسترو لو طرافاي تاعنا بصح كاين خاصيه بالنسبه للوجيسيال هذا لو فيشي اللي غادي تونجيستري خاصك تونجيستري دون ان دوسي. في الويندوز كاين سكون ابل لي دوسي هادو اللي تشوف فيهم الصفر. ان دوسي كي تحله تلقى فيه دي فيشي ولا تلقى فيه دي سو دوسي. هذا الدوسي تحله فيه دي فيشي الى اخره. حنا لو فيشي نتاعنا هذا صاب 2000 هذا الفيشي غادي نونجيسترو دون ان دوسي. علاه باسكو غادي كي نونسو لي كالكول لو لوجيسيال يجينيري دي فيشي يحتاج يخرج دي فيشي واحد 30 ولا فيشي. لو كان هذا الفيشي نتاعك تونجيستري في البيرو ولا غادي كي تونسي لي زاناليز كي تروح للبيرو تلقاه عمر لك لو بيرو بدي فيشي تقول هادو منين جاو وهما غير سي اكوز دو لوجيسيال. دونك دائما عقل عليها دائما تعلم لو فيشي نتاعك صاب 2000 ولا الخدمه تاعك تونجيستريها دون ان دوسي. طيب حنا كاين دي دوسي اكزيستون غادي نديرو ان نوفو دوسي. حوس على نوفو دوسي نعطوه اسم نوفو دوسي. طيب نوفو دوسي اي كتب تي بي ولا كتب كتب تي بي سي او هذا كتبعني هو طلع لك ديريكتومون دي فيريفيكاسيون اشتغلت ديجا في دوكيومون ديالها نوفو دوسي يكتب تي بي سي او جروب 6 تي بي سي او جروب 6 طيب جروب 6 جي ار 6 ولا صاي باه انت خدمتك تعرفها بلي هذه نتايا تاع الجروب 6 صاي هي دير اونطري
بالكلافيي دير اونتري عاود دير اونتري باه تدخل للدوسي. هاي لا بروف دروك راك في بيبليوتيك دوكيومون صاير تي بي سي او جروب 6 بيسكو هادي سي كتبتي تي بي سي او جروب 6 درتي اونتري بالكلافيي. عاود اونتري يعني تدخل يا بيبليوتيك دوكيومون تي بي سي او جروب 6 طيب. عاود دير اونتري دروك بيبليوتيك دوكيومون تي بي سي او طيب جروب 6. دروك هنا دروك غادي تبدل لو نون تاع لو فيشي تاعك صاب 2000 الاسم نتاعك هاد لو فيشي اللي تخدم فيه غادي تعطيه لو نون. حنا غادي نسموه بوتر 1 باسكو سي لا بروميير بوت اللي غنخدمو فيها. الوغ غادي تجي هنايا شوف نون دو فيشي هنا وهنا كتب له بوتر 1 بوتر باردون بوتر 1 ايوا دير اونريجستري. دير اونريجستري صاي سي كلير. دونك صاي راني متاكد بلي لو فيشي تاعي اللي راني نخدم فيه تونريجسترا ولو نون تاع لو فيشي سي بوتر 1 وراه جاي في لو دوسيي تي بي سي او جروب 6. هاي لا بروف ها مكتوبه هنايا جروب تي بي باردون بوتر 1 صاي تري بيان. دونك حنا خاصنا دروك نبداو نبارامترو لا بوتر تاعي. كي نبغي نموديليزي دائما كي نبغي نموديليزي خاصني نموديليزي نعرف لي زيليمون اللي متكونه منهم لا بوتر نتاعي. خاصني نديفيني لا جيومتري تاع لا بوتر. لا جيومتري تاع لا بوتر صاي تهنيت منها باسكو الموديل عاوني خرج لي اون بوتر فيها سيمان راني سور بلي فيها سيمان صاي. ومن بعد نديفيني لي شارج اللي تابليكو على هاد لا بوتر نبارامتري لاناليز ونونسون لي زاناليز صاي. لا بروميير دي شوز حنا شا قلنا في لي دوني لا بوتر هادي سي اون بوتر كومون الي اون بيتون ارمي بيتون ارمي. دونك خاصني هاد البيتون نعرف فيه اللوجيسيال نقول له بلي غادي نخدم افيك ان بيتون لا ريزيستونس نتاعه اف سي 28 ايكال 30 ميغا باسكال وعندي دي زاسي لونجيتودينو اف او 400. خاصني دروك نعطيه لي دوني نتاع ليكزيرسيس تاعي صاي. دونك بور ديفينير لو ماتيريو بيتون بور ديفينير لو ماتيريو بيتون كي نقول لك بور ديفينير ماتيريو بور ديفينير سيكسيون بور ديفينير اون شارج. كلمه ديفينير اون فرونسي اون انجلي يقولوا لها ديفاين ديفاين. نحوس على لو منو ديفاين دائما كي يقول لك تو دوا ديفينير روح المنو ديفاين هو اللي غادي نبداو به صاي. اي ديفاين غادي يخرج لي منو طويل. اي نبدا بالاولى شا هي ماتيريالز. اون انجلي ماتيريالز ça veut dire matériau. في الفرنسي كاين زوج كاين لو ماتيريو كاين لو ماتيريال. لو ماتيريال حاجه واحده اخرى. الماتيريال هي الالات الى اخره ولو ماتيريو هي المواد صحيح. اون انجلي لي ماتيريو يقولوا لهم ماتيريالز بالا ال ماتيريالز. دونك حنايا لا بروميير دي شوز خاصنا نعرفوا لي ماتيريو نتاع هاد الكوتره اسكو بالبيتون بالشاربونت بالبوا باش حنا قلنا بالبيتون. دونك نروح ندير ديفاين ماتيريالز define materials define materials c'est bon très bien. هنا هو بار ديفو غادي يطلع لك الفونات كتب لك define materials اغوش في لا زون هادي materials راه كاتب لك اليوم شي معناتها الومنيوم تما راه ديجا عنده هو في لا بيبليوتيك تاعه لو ماتيريو الومنيوم تاعنا ما نحتاجهاش. تزيد CLDFRM هذه كولد فريم. كولد فريم سي لاسين تاع لا شاربونت ميتاليك. ما احنا ما عندناش شاربونت ميتاليك. كاين من بعد كونك راه قاسم لي كلمه كونكريت تكتب كيما نهار كونكريت. هاي غادي نكتبها لكم هنا كونكريت avec E. Concrete. Concrete, ça veut dire en anglais, c'est tout simplement le béton تاعي. هذا مكان.
هي هذه خصك تعقل عليها صاي. دورينافون في لونجلي كي تسمع كلمة كونكريت صافي دير بيت. كونكريت صافي دير بيت. بون لو ريست سي اودر اوتر. ريبار سي لاسين تاع لي بار ناسيي. و ستيل سي لو ماتيريو اسي اون جينيرال. طيب حنايا بيسكو لابوتر تاعنا اليوم بيطون تسمى نستعمل كونكريت. بصح اسكو هادي كونكريت راه فيها اف سي 28 30 ميغا باسكال كلش خصني فيريفي. كاسكو جو في جو سيليكسيون كونكريت. باردون جو سيليكسيون كونكريت. كي تسيليكسيونيها هو ما غادي يدير والو. ما نديرهاش ادمي ماتيريو باسكو ما باغيش نزيد واحد جديد. انا ماذا بيا غير هذا كونكريت ونبدله ونشوف. جو سيليكسيون كونكريت et je clique sur modify show material. Modify show material. C'est clair? Très bien. Allez, la première des choses, material name. راه مخليه كونك ما نبدلهاش. à droite غادي يعطيك une couleur blanche. بغي كيما تبغي انا لا كولور ما تهمنيش. ici c'est le type de comportement. هادو داخلين شويه في لا ام ام سي لاسيسيتي. على بالي مازال ما قريتوهمش. مي حنا في لا هيبوثيز نعدو بلي لو بيبون تاعنا il est considéré comme étant isotropique. تعريف تاع isotropique rapidement. un matériau isotropique عنده les caractéristiques تاعها. elle reste inchangée dans n'importe quelle direction. يعني عندها les mêmes caractéristiques dans n'importe quelle direction. كيما عندها les mêmes caractéristiques. les caractéristiques اللي راني نهضر عليهم les plus importants في la mécanique اللي هما le E كيقولوا له هذاك le E. le module d'élasticité ولا عندها اسم تاع de Young. le module de Young. و le deuxième paramètre c'est le nu. اللي جاي هذيك الU معوجه هكا nu اللي هو le coefficient de Poisson. le coefficient de Poisson. كي نقولوا عندنا un matériau isotropique le E تاعه module de Young ou le coefficient de Poisson il reste inchangé dans n'importe quelle direction. يعني تقدر بالماتيريو هذا tu le sollicites suivant X, suivant Y, suivant Z, عندها le même comportement. طيب المهم هذه je vais pas m'attarder sur ça. type of design concrete. هو انا راه فاهم بلي هذا الماتيريو غادي نكالكولي لي ميثود نتاع بيتون ان. راه فاهم بلي سي ماتيريو ها هو كاتب لك هنا بيت. تما غادي يستعمل لي فورمول نتاع البيت باسكو هذا صاب دو ميل موديليزي به ميم لا شاربونت لي ستركتور اون الومنيوم الى اخره. هو باغي يعرف كان شنو الريغلومون اللي نستعمله. خاصك تقول له هذا الماتيريو شنو هما لي فورمول اللي يستعملهم. دونك هو كي دير له هنا كونكريت يفهم بلي غادي يستعمل لو ريغلومون ولا لي فورمول تاع البيت. صاي سي كلير تري بيان. نروحو هنا لا بارتي اناليز بروبرتي داتا. data en anglais ça veut dire les données tout simplement. donc les données en ce qui concerne les propriétés pour l'analyse. هو باغي اناليزي باغي كالكولي غادي يحتاج واحد لي كاركتيرستيك عندهم علاقه مع البروبريتي فيزيك نتاع لو ماتيريال. نبداو بالاولى باش تفهم شنو راني نقول. الاولى شنو كتب ماس بير يونيت فوليوم. شنو معناتها ماس بير سي بار unité de volume اللي هي la masse volumique. la masse volumique. حنا قبل ما نروحوا لا ماس فوليميك اسكو لو بيتون عنده ان بوا فوليميك. راني جبت لكم على لو بوا دروك ماشي لا ماس. كاين فرق ما بين لو بوا ولا ماس. لا ماس هي الكتله ولو بوا هو الثقل. باه نروح من لا ماس للثقل شنو ندير فوا جي فوا 9.81 ومن لو بوا لا ماس نقسم على جي على 9.81. هو قال لي لا ماس. انا قبل ما نروح لا ماس نقول لكم اسكو لو بيتون عنده ان بوا فوليميك معروف ولا لا. عنده une valeur constante ولا لا. en principe كاع لي ماتيريو عندهم ان بوا فوليميك تاعهم. لو بيتون ارمي شحال سي 25 بصح ترى كون جيني سيفيل ضروري كي تعطيني 25 ماذا بك تزيدني لونيتي. لا الا قلتي لي 25 ميغا باسكال راك تهضري على الريزيستونس. لا خصك دير فرق. لا ريزيستونس تتبدل. قادر ندير بيتون عنده 25 ميغا باسكال واحد اخر عنده 30 كاين اللي عنده 35 ندوزي فيه 6 ما الى اخره. بصح لو بوا فوليميك ما يتبدلش. il est constant quel que soit le type de béton. هي شحال 25 شتاء لو بوا باش نخدمو
كيلو نيوتن ديفيزي بار قلنا فولوميك متر كوب تو سامبل صحيح. دونك هذا سي لو بوا فولوميك. لو بوا قلنا باه نروحو لاماس نديرو ديفيزو بار 9 تما باه نحصل على لاماس فولوميك غادي ندير 25 ديفيزي بار 9.81 الحاصل شحال 2,5 انا ماشي نكتب كاع حاجه ماذا بيا نكتب غير دو شيفر ابري لا فيرغول سي 2,55 باسكو الموريتار تشيكي 8 فوق 7 تما الاروندي نزيد 1 صحيح. دونك سي 2,55 يروح هنايا اكتب له 2 ودير فاصله. كاين اللي غادي كيدير بوان شوف كتبوا معايا تبع دير 2.55 وعاود كليكي في لاكاز اللي لتحت. الا خرج لك ان ميساج ديرور كيما هذا كتب لك 2.55 از ان ايليغال فاليو يعني هو يخدم السيستم اونغلو ساكسون الفاصله يديروها فاصله ما يديروهاش فوق تما خصك دير اوكي هاي دير اوكي ولي هاد لا فالور كتب 2.55 ماشي 2.55 كتب 2.55 طيب هاي كيتكمل هو اللي لتحت كليكي عليها خصنا نعمرو كاع هاد لي كاز شا كاتب لك ويت اون انجلي سا فو دير لو بوا الا ما تعقلش عليها كتبها الله يجازيك ولا تعرف راك تعقل وعندك اون بون ميموار معليش ويت بير يونيت فوليوم سي اللي هو شتاه لو بوا فوليوميك اللي هو شحال قلنا 25 ها هي نكتب لها 25 صحيح. زيد لا تروازيام فوليوم مودولوس راكم تشوفوا بلي لونجلي لي تيرم ماشي صحيح. مودولوس اوف الاستيسيتي سي لو مودول ديلاستيسيتي تاع البيطون ها هذا خطا شائع عند الطلبه ملي بديت نقري تي بي سي او كل ما سقسيهم على المودول ديلاستيسيتي تاع البيطون دو ديس تاع الحديد طري بيان 2 ديس بيسون 5 تاع الحديد عقل عليها من دروك ماشي غير عام يجيك تطلع ماستر 1 يقعدوا يسقسوك موديل ديال لاسيسيتي تاع البيطون تقول له 2 10 بيسون 5 يقول لك تما انت ما قريتش لا 2 10 بيسون 5 ميغا باسكال سي لو موديل ديال لاسيسيتي تاع لاسيو وتاع البيطون اللي يقال كومبيان ها لا لو موديل ديال لاسيسيتي تاع البيطون يتكالكولا ينحسب بارك الله فيك تري بيان. Le module d'élasticité تاع البيطون la formule تاعه très bien c'est 11 000 racines cubiques de FC28 غادي نكتبوها هنايا هكا باه تعقل عليها ها هي insertion rapidement il fallait le préparer il fallait que je le prépare كان يخصني نوجدها لكم باش ما نضيعوش الوقت اوكي هاو ينكتب هكا اي هي لانديس بور انستونطاني دوك فاهمكم علاه اي ايغال 11000 غاسين كوبيك شنو معناتها غاسين كوبيك سي لا غاسين على troisième puissance بمعناتها سي اللي غادي يكون في لا غاسين ديرها على بويسونس 1 sur 3 دو كوا دو اف سي 28 هذا يقول له موديل انستونطاني كاين ان اوتر موديل لو موديل ديفيري تري بيان اللي هو لو او دي لو او في باردون او في كي ايغال ا كومبيان هو تقريبا الثلث نتاع الانستونطاني 3700 زعما نبشركم vous êtes le premier groupe اللي جبد ليها depuis longtemps زعما ما شاء الله هذا اللي جروب اللي العام زعما كنت كاين حتى نجبد لهم انا لا فورميل هيا راه كاين واحد جبد 11000 واحد قال لي الاخر زعما ما شاء الله هاي صافي بليزير دونك اف سي 28 ها هي نحطها لكم هنايا وهنايا سي توجور راسين كوبيك صحيح دونك كاين دو موديل ديلاستيسيتي في البيطون كاين انستونطاني وديفير بصح سي لوجيك عليه يتكالكولا هاو سي نورمال مادام بيطون اف سي 28 تكون كبيره تاعه تما الموديل ديلاستيسيتي تاعي يكون كبير ما تقوليش انا بيطون عنده اف سي 28 40 ميغا باسكال يكون عنده موديل ديلاستيسيتي كيما ان بيطون عنده اف سي 28 30 ولا 25 ولا 20
هذه باينه. دونك عقل عليها مليح كاع الا ما عقلتش على لا فورمول معليش ما نحاسبوكش، بس عقل باللي الموديل ليلاستيسيتي تاع البيطون ماشي فيكس، ينحسب عندها فورمول. صاي سي كلير. دونك حنا اون فايسي دو لو كالكولي. ايا اش قالوا لنا نولي الاخر. حنايا اش عندنا اف سي 28 شحال 30 تما ندير 30 غاسين كوبيك ها هي واجده ملتيبلي بار 11000 شحال هذه 179. ولكن هاد لا فورمول يقول لك دخل اف سي 28 بالميغا باسكال باه تتحصل، هذه سي فورمول امبيريك باه تتحصل على الموديول دي لاسيسيتي اون ميغا باسكال. تسمى هذه سي 34179 ميغا باسكال. ميغا باسكال قلنا بالنيوتن هي ميغا نيوتن على متر كاري. بصح انا باش راني نخدم في اللوجيسيال بالكيلو نيوتن، تسمى خصني نردها طري بيان. باه من الميغا نروح للكيلو نضرب فيه 1000 10 بيسونس 3، يعني هاد لا فالور غادي ندير ملتيبلي بار 1000. اي حنا باه ما نغبلوش رواحنا في الجيني سيفيل، حنا دي فوا نكونوا دو كوتي د لا سيكوريتي، غادي هاد لا فالور ناقصها. تسمى الكلي شويه ضعفت البيطون تاعي، تما معليش غادي نضاعفه لي ريزولطا اللي غادي يخرجوا لي من بعد بور ان بيطون شويه لا فالور تاعها ناقصه، بصح في لا رياليتي غادي يكون طالع، تسمى غادي يكون في دو كوتي د لا سيكوريتي. ندير 34100 34 مليون 100,000 بمعنى هذه السالب نفس هذا كاع نيجي. صحيح هذه ماشي مشكل، هذه مقبوله في الجيني سيفيل. في الجيني سيفيل نتقبلوها. سي فري انت تعلمت تحسب كلش بالفاصله والى اخره، هذا ديالك 2 بوان ولا 1 بوان نيشان. بصح حنا نقول لكم دي فوا في اللوجيسيال لي فالور هادو باه ما نغلطوش رواحنا نديرو دي فالور اروندي. تسمى غادي تكتب عندك 34 مليون 100,000 بمعنى غادي تكتب 3 4 1 و5 تاع الزيروات. هيا ها نولو هنا هاي 3 4 1 2 3 4 5. علاه قلت لك 3 4 1 5 تاع الزيروات؟ باسكو تزيد زيرو تنقص زيرو اللوجيسيال ما يفيقش يدير لك لي كالكول. راك غلط، راك دخلت من موديل دي لاسيسيتي يا ناقص يا زايد، تسمى لي ريزولطا تاعك سور سيرتان يكونوا فوق. لا فالور سويفونت باينه بواسونس ريشيو لو كوفيسيون بواسون. كوفيسيون تاع بواسون تاع لو بيطون شحال سي 0.2 بصح ماشي دائما 0.2 0.2 ا لو ال اس. بصح تولي ا لو ال شحال يولي؟ لا جامي الكوفيسيون بواسون يكون قل اكثر من عقل عليها هذه. لو كوفيسيون بواسون دائما قل من 0.5 il est égal à 0 في طا ليميت بيتي. صحيح لي غاز مي حنا بور نو اون كونسيدير بلي عندنا ان كالكول الاستيك اللي رانا نديرو ان كالكول على لو ال اس دونك نخلوه زيرو. صحيح هذا الكويفيسيون ديكسبونسيون تيرميك دو ديلاتاسيون تيرميك عامل تمدد الحراره ما نحتاجوش ما يشقاش نهضروا عليه. انا اللي يهمني سي هاد لي فالور عقل عليهم مليح. صحيح دونك عندك الاولى راماس فوليميك بوا فوليميك موديل ديلاسيسيتي صاي ينحسب 11000 راسين كوبيك دو اف سي 28 لو كوفيسيون بواسون 0.2 ونعاود ناكد واتونسيون تعاود تغلط لو بوا فوليميك انا 25 كي لي كونستون دونيتي تاعك كيلو نيوتن بار متر كاري سا نا غيان افوار مع 25 ميغا باسكال. انا على بالي على الطلبه كل ما نسقسيهم 25 يقول 25 ميغا باسكال باسكو والف في لي زيكزارسيس تاع البيطون ارمي استاذ يعطيهم اف سي 28 25 ميغا باسكال. هذيك الاف سي 28 تتبدل. قادر انا في ان شونتي نخدم ان بيطون لا ريزيستونس تاعها تكون 30 عليها بالها في هذا ليكزارسيس عطيتكم من ريزيستونس تاع اف سي 28 ايكال 30 ما خدمناش ب 25 ميغا باسكال. صاي سي كلير خير. نروحو ادروات. هنا ادروات ديزاين بروبريتي داتا سي لي دوني بور فير لو ديزاين بور فير لو كالكول بور فير لو فيراياج. هي نقدروا نبداو نعمرو ولكن لو كان تنتبه معايا اوت بارونتيز هنايا اش كتب لك اسيي وداير لك ان كود. اسيي سا فو دير سي لو ريغلومون امريكان امريكان كومبليت انستيتيوت l'institut américain pour le béton. Ça حنا ريغلومون لا حنا ريغلومون اللي تعلمنا اللي قرينا سي لو بي ار الابي تاع لا تاع الباراسيسم. قريتو الابي ما قريتوش الابي تهضروا ها غادو تبدو فيه ماشي موديل لكل موديل راكم تدخلوا فيه انتم واه صح صاي بروجيت 26 صاي غادي تعلموا ديروا كالكول تاع واحد لي تروك بالك تحتاجوا دي نونسيون تاع الكالكول
المهم هنا لو ريغلومون خصني نبدله صايب. دونك انا شاف ما نقدرش نكمل خدمتي تما خصني نخرج من هاد لابارتي تاع ماتيريو نروح نبدل لو ريغلومون ونعاود نولي نكمل الخدمه نتاعي صايب. دونك شي غادي ديروا معايا ديروا اوكي باش خدمتنا ما تروحش ونعاود ندير اوكي هنا. ماذا بك تتفكر ماذا بك واحد الا يبغي يدير صداقه جاريه ساعه يفكرنا قال الشيخ اون دوا سوفغاردي نيشان كليكي على لا ديسكات ساعه نفكروا بيناتنا قال الشيخ اون سوفغارد الخدمه هذه ما تروحلناش باسكو لا تري بيان. كومون شونجي لو ريغلومون لا بروسيدور اسكو تحتاجوا تكتبوا لي بروسيدور ولا تعاقلوا عليهم صح. حنا اش غادي نديرو هاد لو بروميير تي بي غادي تخدموا معايا و غادي دافونسي لو بروشين تي بي لي بارتي لي اون جوج ال سون نيسيسير قال ايها باه تبدل ريغلومون شادي تبغوا هادي تكتبوها كتبوها ضروري. بوغ شونجي لو ريغلومون كتب اوبسيون اش دير انت كتب بوغ شونجي لو ريغلومون دو بوين انا عندي كل ميثود رابيد بوغ شونجي لو ريغلومون دو بوين بوغ شونجي لو ريغلومون ودير دو بوين بوغ شونجي لو ريغلومون دو بوين option préférence كتب تما option عاود دير سلاش بريفيرونس ها هي بريفيرونس ها هي الاولى كاع هاي نخلي لك لي فنات خدي بالو option préférence complete frame design ها هي complete frame design طيب. انا اش غادي نديرو انا جو سي اون تران دونجستري هاد لو تي بي اليوم هذا من بعد ندير لكم سور سي باه ما نضيعوش الوقت في الكتب. لا يقعد عندك حتى في الميكرو عندك في الدار ولا خليه تباه تعاود كون كتبغي تعاود تريفيزي ولا راك تلقى لا فيديو تعاود تي بي اللي قرينا اليوم تعاود تطلع سي بون سي كلير تري بيان. دونك اوبسيون بريفيرونس كونكريت فريم ديزاين كي تكليكي هنا غادي تبدل لو ريغلومون هنايا ديزاين كود روح كليكي على اسي حوسوا على الباوال اسكو كاين ولا ما كاينش حوسوا بي اس سي اورو كود ما كاينش باوال هي كيفاش شيخ كي نديرو هنا ما تخرج ماشي مشكل انا درتها بالعاني هي لو باوال تصايف لي بيي اوروبيان ماهمش يخدموا دروك كل بيي بالريغلومون تاعها ايزون في ان كود اونيفي اللي هما لي زيرو كود كيما في شاربونت ميطالي نتوما قريتو لورو كود 3 في البيطون ارمي كاين لورو كود 2 لورو كود 2 اللي انسبيري من الباوال تقريبا كيف زعما جاتنا مليح لورو كود 2 سي تقريبا اللي انسبيري اون غرون بارتي منها اللي انسبيري من الباوال ستادي ندير ان كالكول بلورو كود 2 والباوال يجوني غير كيف تما اش غادي نحط هنا اش غادي كاسكو جو في شوازير هذا اورو كود 2 1992 هاي طيب. دونك لا فالور تاع الفون روج غادي نفهم بلي راك بدلت له لو ريغلومون وغادي هو يخرج لي فالور اللي يحتاجهم بور هاد لو لوجيس هاد لو ريغلومون. اي دروك دير اوكي عاود روح ديفاين ماتيريالز كليكي على كونك ودير موديفاي شو عاود ديفاين ماتيريالز كليكي على كونك ودير موديفاي شو لا ماشي اوكي ديفاين ماتيريالز كليكي على كونك ولا موديفاي شو زي sauvegarder sur préférence design le define materials complete مالكم على هذا رحتوا الفايل بالكم ماشي عندكم نيو موديل انا باش نقول لكم دير فايل ماشي فايل زيري sauvegarder صح
Option préférence, définir la première étape, le code 2, et define, create, ولينا ما فينا تاع اللي مطلوب اللي كنا خدمنا فيه. صحيح خاصكم كاع حاجه اي نعاود نولي شاف راه تبدل لو ريغلومون ها هو راه كاتب لك اونتر بارونتيز اورو كود 2 1992. نبداو بلا بروميير فاز هذه caractéristique concrète cylindrical strength, c'est la résistance du béton, caractéristique du béton sur les clouvets de cylindre. Tout simplement هذه FCK c'est le FC28 تاعك. هذا مكان FC28. اي FC28 شحال قلنا 30 تاع 30 شتاه يونيتي ميجا باسكال. حنا باش نخدموا بالكيلو نيوتن تسمى شا تولي تري بيان من الميجا للكيلو نضرب في 1000 فوا 10 بيسونس 3 تسمى او ليو دو 30 غادي نخدم ب 30000 30 في 1000. دونك هنايا ici c'est 30000 هيا زيد bending reinforcement يا الستريس. reinforcement ça veut dire le ferraillage les armatures صحيح. bending هذه en anglais عقل عليها ولا كتبها كتب bending égale flexion. très bien puisque قلنا la flexion il y a le moment fléchissant اللي ريزيستي لا فليكسيون هما لي زارماتور لونجيتودينال. حنا كنا غادي نخدمو بالاف او 400 تسمى لا ريزيستونس تاعهم سي 400 ميجا باسكال. شتولي 400000 قلنا الميجا باسكال تسمى ميجا نيوتن واني نخدم بالكيلو تسمى هنا تولي لي 400000 1 2 3 400000. C'est clair? Très bien. La troisième valeur, shear. Shear en anglais, share. Share, c'est partager. C'est sur Facebook. Ça, c'est shear. C-S-H-E-A-R. Shear, ça veut dire effort tranchant cisaillement. Shear égale effort tranchant cisaillement. La première fois, je ne suis pas dit que c'est une manque. ما انتبهت بله ما شافوكش انت بحال تصوروها وبارطاجوها. المهم شير رينفورسمنت يا شريس صافي قلنا ايفورتونشن سيزالمون تسمى لي زارماتور ترانسفيرسال. شنو قلنا حنا 215 ميجا باسكال تولي لي 215 طريق هي روح 215,000 يدير اوكي صاير رانا كملنا عاود اوكي رابيد وقتاش جاي يخرج برا وهضر. سي لا ديرنيير فوا تيليفونك منور طافي تبغي تهضر خرج صاي. نولو دروك لابوتر تاعنا شوف اون ديفيني لو ماتيريو صاي. زيد لابوتر تاعنا قلنا سي اون بوتر اون بيتون لا سيكسيون تاعها كيفاه rectangulaire qui a 30 par 45. On va définir cette section. طيب غادي نبين لكم ما ديروش هذه معايا بصح غادي غير باش تشوف انت فيزوالمون باسكو الطالب دي فوا كي تبين له فيزوالمون يزيد يتضحوا له الامور. شو لا سيكسيون كي راها تبان لكم هاي سيكسيون اي سي اون بوتر اون شاربونت. هذيك دبليو اللي كنا دايرينها في الاولى بالنسبه لي سي اون بوتر اون شاربونت ميتاليك. تسمع لا حنايا عندنا سيكسيون ريكتونغولار هي غادي نديفينوها قبل. on va la définir. donc كي قلنا définir menu define هي دير define frame sections كليك على define frame sections. هي راك تشوف هو راه موجود لك بليزيور سيكسيون بصح هادو كاع قلت لكم تاع شاربونت ماشي لو كا تاعنا. حنا خصنا اون سيكسيون ريكتونغولار. انا باه ما نديرونجيرش غادي نسوبريمي كاع هذا صحيح. دونك شنو دير قعد تكليكي على ديليت بروبريتي ها قعد تكليكي عليها
غادي تجي ان سيرتان مومون مي هذه ديزاكتيفا. علاه؟ باسكو هاد لا سيكسيون راهم افيكتيها لا بوتر ما يقدرش يسوبريميها. اش دير؟ نقص اللي تحت. ها هي ودير ديريكت تيكمل الخدمه تاعك. دير بلا سوري ما نديرش اوكي. صافي. هيا دروك خليت غير هذه اللي راها افيكتي لا بوتر. غادي نزيد دروك انا جو في اجوتي اون انجلي سا فو دير اد. غادي ناجوتي اون سيكسيون. غادي تكليكي هنايا من عندك الاد هنايا وتخير اد ريكتونغولار. ها هي اد وراها ها هي ريكتونغولار. اد ريكتونغولار. اد ريكتونغولار. صاي تري بيان. بصح ما دار لي والو. علاه؟ سي فري انت قلت لها باغي نزيد ريكتونغولار بصح دروك خاصك تعطيه لي بروبريتي. اش دير؟ تكليكي على اد نيو بروبرتي. اد نيو بروبرتي. ها سي كلير. ايا نبدو. دايما تطلع لك الفونات من الفوق وروح من غير في خط. لا بروميير دي شونز ريكتونغولار سيكشن يقول لك سيكسيونيل. كي باغي تسميها نتايا هذه؟ حنا اون جينيرال تقدر تقول لي شي غادي يسموها بوتر. بصح دي فوا طيح اون ستركتور عندك بليزيور تيب دو بوتر. وحده 30 40 30 35 30 45 30 50. دونك كي دير الفرق بيناتهم في الاسم. ها؟ لا غير في الاسم. في الاسم نتوما ما بقاش كاع نسميكم مانيش عارف انا برينون واحد وشجره برينون واحد. كل واحد عنده الاسم تاعه. كل واحد عنده الخاصيه تاعه. لي بودر سي لا ميم شوز. كل واحده خصني نعطيها اسم. الاولى غادي نكتبوا بي او او بان نفهم بلي سي بودر. هي روح هنايا كليكي هنا قلع هادي اف سيك ودير بو. زيد قلنا شحال فيها 30 بار 45. هيا شوف دير 30 وما ديرش ايطوال. دير اكس باسكو ايطوال هو بالنسبه لي عمليه. هو يفهم بلي ملتيبلي 30 اكس 45. بمعنى انت غادي كي تطلع لو نون تاع لابوتر تفهم بلي هذه لابوتر تاع 30 بار 45. صحيح تري بيان. هادو بروبريتي موديفير سي با لا بين بدلو. هاد لابوتر باش متكونه ماتيريال كونكريت بيتون تاعها. دونك سي بون تري بيان. ما هذه مش خاص نبدلها. ماتيريال كونكريت. يبقوا لي دروك ديمنشنز. ديبث هي لاوتر. حنا في لابوتر نقولوا على لاوتر. يكتب عندك ديبث ايكال لاوتر. ولا عندها معنى يعني دا بوان دو لينغويستيك هي لا بروفوندور. بصح حنا في جيني سيفيل نقولوا لها لاوتر. ديبث هي لاوتر تاع لابوتر باسكو لابوتر فيها اون هوتور اي اون لارجور. لا لارجور تجي هكا على الارض ولا هوتور هي الارتفاع. صحيح. دونك لا هوتور هي الدبث. شحال عندنا لا هوتور؟ 45 بصح شتاه تولينا 0.45 باردون 0.45. لا فاصله تقول توجور تخدم فاصله. صحيح. عاود كليكي على لاكاز اللي تحتها. تري بيان 0.30 0.3. سي بون تري بيان. اسكو كملت؟ مازال. هو بالنسبه لها عطيتها الاخر خاصك تقول له لو فيرايراج كومون يبا سو فير. ما تكليكي على كونكريت رينفورسمنت. كونكريت رينفورسمنت. هاد لا فينيتر ثاني نتعلم نقرا من الفوق حتى لتحت. رينفورسمنت داتا لي دوني كونسيرن لو فيرايراج. يقول لك ديزاين تيب لو تيب دو فيرايراج. اسكو كولون اون انجلي سا فو دير بوطو. اكتبها عندك. كولون هي تساوي كولون تساوي بوطو. سي لا كولون بالفرنسي يقولوا كولون. لا كولون هي ثاني سي بوطو. بصح حنا جيني سيفيل نستعملو بوكو بلوس في الفرنسي. معليش تعاود لي كيما راك عاود لي موديفاي شو عاود طيب لي شنو هذا صح. هنا يقول لك اسكو ديزاين تيب اسكو سي ان بوطو ولا سي بوتر. سي بوتر. هي راح نكوشي على بوتر بين. هنا غير يعني باش يكون على بالك علاه يدوموندي لك اسكو سي ان بوطو ولا اون بوتر. تقول هذه باينه بلي سي بوتر تسمى فيها. هو لا في الفراير كاين فرق. علاه لا بوتر الفراير على فليكسيون كيقولوا لها سامبل. صح في لي بوطو
عندنا مومون بلس ايفور كيقول هذيك فليكسيون كومبوزي. الفراج ماشي كيف كيف، مانيش عارف اذا كان vous avez ديتو قريتو لا فليكسيون كومبوزي في البيتون ارمي ولا مازال؟ تاع المهم غادي تقروا نتوما في البيتون، نتوما شكون درتو لا فليكسيون سامبل. ها لا فليكسيون سامبل حاجه ولا فليكسيون كومبوزي اوتر شو. هو ثاني كي تقول لا فليكسيون سامبل يدير كالكول وحده، كي تقول لا فليكسيون كومبوزي يعطيك فراج واحد اخر. تسمى لو كان تغلط هنايا ثاني هو ما يفيقش، هو بالنسبه ليه درت له كوموند يروح يفيرايي كوميتون ان بوطو الوغ كو نو سي اون بوطو. صاي سي كلار. كي نسيليكسيون هذا بهم لا فينيتر غادي الفا شونجي. هنا يدوموندي لك شوف غادي نحتاجو غير هاد لاكاس تاع كومبليت كوفر. كومبليت كوفر شي معناتها كوفر كلمه كوفر لا كوفر سي لونروباج. يكتب كوفر تساوي لونروباج نتاعك. اي كوفر ايغال اونروباج. هنا يحتاج دو اونروباج توب سوبيريور بوطون انفيريور. علاه لي بوتر كيما شفنا في لا فوطو هنايا عندنا ان فيراياج سوبيريور و ان فيراياج انفيريور بور لي زاسي لونجيتودينو. تما يحتاج هو لونروباج سوبيريور و لونروباج انفيريور. هادي باينه صحيح. دونك انت خاصك تعطيه لي دو فالور. مي اتونسيون هنا لونروباج شحال ندو اون جينيرال؟ شحال كنتو تخدمو؟ 3 سنتيمتر. سي اون فالور كومون نخدمو بها. elle peut être augmentée مي حنا غادي نخدمو 3 سنتيمتر. تما شحال ندخل لا فالور؟ 0.03 دخلها بالمتر. نيشان هيا 0.03 في الطوب. باردون انا درت 0.03 وفي البوطون 0.03. C'est bon? Le reste, c'est pas la peine de le changer. يعني ما يدخلش في لو كان تاعنا. دير اوكي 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 صاي. دروك عرفت الماتيريال وعرفت لا سيكسيون. دروك لابوتر هاد لا سيكسيون اللي عرفتها هو مازال ما فهمش بلي هاد لا سيكسيون تنطبق على هاد لابوتر اللي موديليزيتها. بالنسبه ليه سي اون بوتر اون شاربونت. وريتها لكم دروك خاصنا نبدلوها دروك. هاد لا سيكسيون اللي انايا عرفتها اش ندير؟ جو في لافيكتي لا بوتر. جو في لافيكتي. طيب عرفت حاجه ونافيكتيها طيب بخير درت اون نوت صحات. هاد لا نوت جو في لافيكتي ليتوديون. نيشان افيكتي اون انجلي يقولها ساين. كتبها عندك ساين تساوي افيكتي. ساين تساوي افيكتي. هي في لي مونو تاعو نحوس على الساين وراه الساين هاهي. صحيح. دونك روح كليكي على لو مونو الساين بصح كلشي راه ديزاكتيفي. كي ندير نخدم الشيخ كي تكليكي على الساين راك تشوف ما كاينش حاجه، كاين غير هذيك كلير ديسبلاي ماشي هي اللي نحتاجها منها. هي الساين سي ان مونو ان بو سبيسيال. الساين سي ان مونو شويه سبيسيال في الخدمه تاعك. كتب عندك مونو الساين entre parenthèses il faut sélectionner l'élément au préalable ou auparavant. كتب الساين menu assign entre parenthèses il faut sélectionner l'élément au préalable. يعني قبل ما تروح للمنيو تسيليكسيوني l'élément تاعك. il faut sélectionner l'élément au préalable. يعني au préalable ابتداء من قبل auparavant. صحيح. هي تما نعاود نولي هنا لابوتر تاعي نجيب لو كورسور فوقها هكا ونسيليكسيوني لابوتر. كي تسيليكسيوني هاي كتب غادي يكتب لك one frame en anglais ça veut dire élément poutre. هاي one frame selected. دروك نولي المنيو assign. كاين دي منيو ولا دي اوبسيون كي اون تي اكتيف. كاين فريم كيبل توندر وكاين فريم كيبل توندر لودز. انا نحتاجها الاولى هذه. روح جيب الكورسور عندها. وي
يكتب لو بوان فريم سي بتاع تكونات ولات اون يعني ساين هاي ساين انت تاني ما سيليكسيونيتيش ما سيليكسيوني ما سيليكسيوني اوكي هاي تكتب لو بوان فريم سي هذوك ديال ساين هاي طيب اي هنا في هذا المنيو غادي نخير فريم سيكشنز لي سيكسيون تاع لي زيليمون بوتر هيا روح كليكي على فريم سيكشنز ها يخرج لنا المنيو اللي كنا نخدمو فيه قبيل تاع ديفاين سيكشن ايوا راه حنا سيليكسيوني بوتر 3045 صاير سيليكسيوني بار ديفو ندير غير اوكي دروك ها اش كتب لكم لا بوتر 3045 هيا شوف ما ديرش هذه غادي نبين لكم بلي تبدلت ها هاي لافيون 3 دي اكسترود فيو هاي كي ولات سيكسيون ريكتونغل تما صاير متاكد بلي لابوتر تاعي راها 30 بار 45 ها بيان دروك قبل ما نروح للشارجمون لابوتر تاعنا قلنا خصها تكون ابيي سامبلومون لي زيكستريميتي تاعو انا ماذا بيا نكمل كاع مع لا جيوميتري طيب حنا دروك ماناش عارفين اسكو سي دي زابوي سامبل دوبل ولا غادي نافيكتي ديريكتومون les deux extrémités parce que هذا c'est un nœud وهذا c'est un nœud عندي deux nœuds عندي deux points هادوك خاصنا نردهم ابوي سامبل اش ندير نروح جو في لي سيليكسيوني ثاني انا جو في افيكتي دروك لابوي كي قلنا افيكتي صافي دير الساين سي منو خصني قبل ما نخدم في الساين خصني نروح نسيليكسيوني دونك جو في سيليكسيوني لي دو ابوي اش ندير نجيب الكورسور كي نقرب عند الكورسور غادي يبان لكم ان بوين روج يقول لك بلي صاي راك عند الجريد بوينت يعني راك عند لو نو هيا كليكي عليه هيا اشتغل دار لك اكس تري بيان روح عند لو دوزيام نو وكليكي عليه صاي مسيليكسيوني ها راه كاتب لك هنا دو بوين سيليكسيوني تو بوين سيليكتد تو بوين سيليكتد دونك كي نسيليكسيوني هيا دوك باغي نافيكتي لهم لي زابوي اش ندير الساين الساين جوينت شتو دروك ماش فريم قبيله كي سيليكسيونينا فريم تاع فريم هما اللي تاكتيفو لا دروك كي سيليكسيوني جوينت تاع جوينت هما اللي تاكتيفو دونك جوينت ها هي جوينت وروحوا عند ريسترينتس اللي خلي اكتيفيناها في الديبي اللي قلت لكم ريسترينت صافي ديال ابي راه كاتبها عندك هي كليك على ريسترينت هي يقول لك شنو باغي تبلوكي لي ديبلاسمون سويفون 1 2 3 يعني اكس يغريك زد ولا لي روتاسيون انا ما نحاولش نفهم انا راه نوجد لي دي زابوي واجدين كاين اونكاسترمون لابوي دوبل لابوي سامبل ولا لي نحوس على ابوي سامبل اللي هو هاد لا كاز ونكوشي عليها شادر il va bloquer que le déplacement suivant z donc هذا هو لابوي سامبل il bloque le déplacement vertical ها هيا نسيليكسيونيها وندير اوكي صاي سي كلير رانا كملنا دروك مع لا جيومتري خاصنا دروك الشارجمون صح قبل ما نابليكي الشارجمون قلنا عندنا دو تيب دو شارجمون عندنا لو جي اي لو بي عندنا لو جي اي لو بي كاين زوج دونك خاصني نعرفهم هادو لي دو كار شارج جي و بي هيا اش ندير دير معايا ديفاين كي قلت لك نعرفهم صافي دير جو دوا لي ديفينير تسمى المنيو ديفاين دير ديفاين وروح عند ها هي لود كيسز هي كتب عندك لود ال او ا دي لود ايغال شارجمون ولا شارج لود كيسز صافي دير شارجمون ولا شارج لود كيسز ستادير لي كا دو شارج هنا كاين زوج كاين جي و بي هنا غادي نعرف غير لي كا مازال ما ندخلهاش لا فالور 20 مازال انا غادي نعرف دروك لي كا شارج صحيح هيا دير كليكي على لود كيس بار ديفو في هذا لو طابلو هذا راه إلا ديفيني او بريالابل ان كا شارج انيسيال ها هو مسميه ديد اون اونغلي صافي دير مون هو لي شارج بيرمانونت في لي سيستيم لي بي انجلو ساكسون ما يقولوا لهمش لي شارج بيرمانونت يقولوا لهم ديد لود لي شارج مورت ما يتحركوش كيما البوا بروب ما يتحركش لو بوا تاع كارلاج ما يتحركش هادو كاع سي دي شارج بيرمانونت سي دي شارج مورت ما يتحركوش بصح لي شارج ديكسبلوطاسيون يقولوا لهم لايف لود لايف اون اونغلي صافي دير في لي شارج فيفونت صحيح تما هو بار ديفو صايره دير مسميها دير ها هو لود نيم يعني لو نون تاع الشارجمون لو تيب سي دير صحيح
هذه سيلف ويت ملتيبلاير، يعني اسكو كي انت يدينا هذا سيلف ويت ملتيبلاير en anglais ça veut dire coefficient pour le poids propre. Self c'est propre, weight le poids, multiplier coefficient, le coefficient du poids propre. كي دير له 1 هو اوتوماتيكمون غادي وحده يحسب لك لو بوا بروبر تاع لا. وكان ديرها على زيرو خاصك انت تحسب. حنا ماذا بينا يقلع علينا هاد لاطاش يسهل علينا الخدمه. انا مانيش باغي البوا بروبر يحسبها هو وحده، دونك غادي نخلوها صحيح. دونك نحتاج هذه الروابط. ولكن الاسم حنا شنو تعلمنا؟ تعلمنا لي شارج بيرمانونت نرمزوا لهم لا لا ماشي بي جي، نستعملوا لا جي. تسمى هذه دي ماذا بيا نردها جي صحيح. دونك غادي نموديفي هنا لو نيم لو نون نردها جي، بصح كي نكمل خاصها تموديفيها في تحت. شو تبع معايا؟ ها جو كليك ايسي ندير لها جي، غادي نديرها ماجيسكول. ها هي جي بصح مازال ما تبدلتش لتحت. باه تتبدل خاصني نكليكي هنا على موديفي. يعني كليكي على موديفاي. تبدلت ولا لا؟ تري بيان. اسكو عندي ريجي عندي ثاني كل بي. هيا ندير بي الاولى، هاهي الفوق هنا نكتب بي صحيح بي. زيد حداها تيب هنا. شنو قلنا؟ راني جاي صبروا دقيقه. لا ماشي سوبر جيت على سوبر. اي كي تخلي واحد يدير موديفاي باسكو كون يدير موديفاي ما يتبدلش. اي دوك عاود كتبي بي لا هنايا ديري بالي. هاي خايف لا صايب خدمتي. لا بصح انا رديها بي. انا غادي نديرو بي تاعي خليني رديها بي. غادي نزيد بي بي ديرها سميتو ديرها ماجيسكول بي. هاي تيب هنا سميتو تيب ديري لايف لايف. هاهي غندير اكسبورتاسيون فاريابل يا حبسي. دونك هنا جو في شوازير قلنا بي سي با ديت سي لايف. ها هي لايف صحيح. وندير اد نيو لود، نزيد هاد اللود ماشي ندير موديفاي، خاصني نزيدها. يعني الطابلو تاعي خاص يكون فيه جي والبي صحيح. كاين جي اون فاس فيها دير سيلف ويت ملتيبلير 1 و دوزيام البي اون فاس فيها لايف سيلف ويت ملتيبلير على ردها لي زيرو. لا كي اي صارت حسبتي ها بمعنى اخر لو كان في البي لايف لو كان سيلف ويت ملتيبلير ردها 1 اسكو سي جوست ولا فو. كي ردها 1 شي معناتها غادي يحسبها يحسب لو بوا برو. بصح وين غادي يدخلها في البي؟ اسكو لي شارج ديكسبلوطاسيون يدخل فيها البوا برو؟ اسكو لو بوا برو سي اون شارج ديكسبلوطاسيون؟ نو سي اون شارج بيرمانون. تما هو اوتوماتيكمون كي درتو لايف عرف بلي لو بوا برو ما يدخلش في البي. سي كلير؟ هيا دير اوكي دروك. جي ديفيني لو جي و لو بي غادي نافيكتي دروك لو شارجمون. شنو قلنا جي شحال؟ عندك تكتب لافيش 20 كيلو نيوتن بار متر لينيير. دو خاصني هذيك ال 20 افيكتي اون انجلي شنو قلنا سي الساين. والساين سي ان شيء لي سيليكسيون. طيب هي سيليكسيوني لا بوتر. وروح دروك الساين بصح غادي تود الفريم الزاوجه هذه فريم لودز. هاي فريم لودز وتروح لا ماشي جرافيتي. غادي تخيلوا هذه ديستريبيوتد باسكو عندنا شارج يونيفورميمون ريبارتي ديستريبيو. هي تروح عند ديستريبيوتد. اسكو سيليكسيونيتي لابوتر ولا لا؟ الساين زاوج ماشي فريم الاولى فريم الزاوجه فريم لودز ديستريبيوتد صاي خرجت لك تري بيان. اي هنا ثاني غادي غير نعمر اون كاس نعمرها تدخل في برومييرمون لو كا شارج قلنا جي باين. لو تيب دو شارجمون لو تيب سي دي فورس سي با دي مومون. هاد لا شارج يونيفورم سي دي فورس. كوردوني جلوبال غادي ندير بارابور لو جلوبال لا ديريكسيون جرافيتير vers le bas. Pour replace existing load اذا كان عندك
شارجمون من قبل وباغي ترومبلاسي. حنا ديجا راه كاين زيرو تما غادي نرومبلاسو زيرو بلا فالور هذه. الا عندك ان شارجمون ترابيزويدال نستعملو هذا نستعملو في لابليكاسيون 3 اللي راه في الفيرسيون. شوفوا عندنا شارجمون ترابيزويدال نستعملو فيها هذه ان شاء الله هذه لابارتي. انا اللي ديريكتومون عندي شارجمون يونيفورم، هيا نروح هنايا ديريكتومون عند يونيفورم لو نكتب هنا لا فالور شحال وعلى ماشي حاجه فالور وحده اخرى. سور بلي 20 باسكو جي 20 يونيتي تاعها شحال راهم كيلو نيوتن بار متر لينير. صافي الاستاذ لو كان يعطيك لا شارج اون ميغا نيوتن ولا بالنيوتن خاصك تحولها. دونك ايسي vous écrivez 20 وديروا اوكي. ها هو فاش تكون شارجمون اوتوماتيك. كل ما ندير حاجه هو يافيشيها لك باش تتاكد من الخدمه تاعك. بصح غير تفوت تخدم حاجه واحده اخرى هاد لافيشاج يبغى ديسباريت. هذا إليمون مونطاني غير بان انت تعرف شي خدمت. دونك نروحوا للبي. دونك نافيكتي البي. شا قلنا افيكتي منو اساين قبل اساين شا ندير سيليكسيوني لابوتر. هيا روح سيليكسيوني لابوتر تاعك. هيا دير اساين عاود فريم هذه زوجه فريم كيبل توندون لودز ديستريبيوتد. راكم معايا؟ تري بيان. هيا دروك لا ماشي جي سي بي. تري بيان. اد لو كان باغي تزيد غير في البي بصح حنا رانا في لو كان باغي تزيد في البي يعني هاي مثلا هو قال لي شي دروك ديروا اد قلت له لا هذيك دير اد لود. مثلا انت راني داير لكم 7 انت جيت تخدم ليكزارسيس ودرت بي درت لها 5 وبعد فوقت بلي عندك 7 تعاود دير لا ميم بروسيدور سيليكسيوني اد وندير لها غير 2 باش 2 يزيدها مع 5. بصح حنا بالنسبه لينا سو بي لابوت ماهاش شارجي سو بي راه كاين زيرو نخلو ريبليس. دونك بي ونروح ديريكتومون لتحت ندير له 7 وندير اوكي. خالي بارك الله فيك يعطيك الصحة. هاو خصنا اونجيسترو سي فري باش خدمتنا ما تروحش. سي بون تري بيان. Et donc, on va définir les combinaisons. Les combinaisons. On va définir, ça y définir les 4 charges GOP. Affecter les charges. Donc, les charges techniques ont des combinaisons. 1,35G plus 1,5P, G plus P. On va voir. Il y a un tarif. Oui. Alors, tu as acheté? Oui. صايركم معايا جيسبر؟ صاير؟ alors قلنا دروك on doit définir les combinaisons 1,35G plus 1,5P ou G plus P. On va définir menu define. صحيح؟ هيا عقل. هيا define هو عند هيا combinations. Et en anglais قلت لكم la plupart تاع لي تيرم كيما en français. combinations les combinaisons. هيا هو pour le moment ما كايناش combinaison. حنا غادي نديرو une nouvelle combinaison. هو يسموه en anglais يقولوا combinations ولا يقولوا combo. combo صحيح؟ يدير add new combo. هي الاسم تاعها كي غادي نسموه بيسكو الاولى الو غادي نسموها او ال اي بان عاقلوا عليها تاع 1,5 جي بلس 1,5. هي هنا في الاسم ردوها او ال او او ال او ال صحيح. سي اون اديسيون غادي نديرو 1,5 جي بلس 1,5 بي. دونك غادي نخدموها. هنايا غادي تشوف بلي انت مايكرا رديتها جي تخليها لك دي. اسكو نتوما خليها لكم ديد ولا رديها لكم جي؟ كاين لا عنده كاع عندكم ديد معليش ماشي مشكل. حنا المهم رانا عارفين بلي هذه ديد هي جي صحيح. ولكن جي فاش نضربها فوا 1,35 لا كومبينيزون الو. دونك هنا ما نضربهاش فوا 1 هو الفاكتور هذا هو الكويفيسيون اللي دخل. تسمى هنا نكتب له 1,35 يكتب له 1 بالفاصله 35. attention
لو كان ندير 1.35 وندير نحبس، هو بالنسبه لي مازال ما درت والو، خاص هذه تدخل في الطابلو كما درنا تاع جي سيل فويت ملتيبليور بي. هنا ثاني خصني ندير لها جي ومع 1.5 عاود بي مع اين، تما هذه كي نخدمها اش ندير لها؟ ندير لها اجوتي بات هو اللي لتحت. ها صحيح واش تقول كيما انا درتو انيسه صحيح خالد. هي صحيح درت دير يعني جي فوا 1.5 دونك نعاود نبدل هنايا ونعاود ندير لها هي اش نبدل هنا شا خير البي. ها هي عاود روح هنايا كليكي غادي تلقى البي تاعك ها هو جابها لك. لو كان ما كنتش عرفت الجي والبي من قبل ما تلقاهمش ضربو صاي سي كلير. بصح البي فاش نضربوها؟ طري بيان هي بدل هنا الكويفيسيون ردها 1.5 بصح مين تكمل دير باسكو لو كان غير تخدمها ودير اوكي كلي ما درت والو، خاص هاد اللي تخدمها هنايا تلقاه تحت دونك دير هيا تاكد معايا بلي راك داير ديت معاها 1.5 والبي معاها 1.5 صاي سي كلير تري. غادي تاع لو ان اس دير اوكي دروك معاه. غادي تاع لو اس جينا ساهله علاه، هو غادي دروك كي نديرو لها ارتيو كومبو يطلع لنا الوالا هذه الاولى اللي خدمناها الان 35 نردوها والان يدمي نردوها غادي تجينا ساهله دوك تشوف. هيا دير معايا ارتيو كومبو. الاسم شنو نسموها؟ الا كان الاولى سميناها او الي هذه اسمها او ال اس. او ال اس هيا راك شوف طلع لك لي فالور الوالا اللي كانوا عندك غير باه انت غير يسهل لك شويه الخدمه باه غير عليهم وتبدل. هيا راه ديجا مسيليكسيوني لي الاولى ها اللي راه مسيليكسيوني هنا راه خارج لي هنا فوق تما في بلاصه 1.35 شتولي سي 1 باسكو عندي جي بلس بي دونك هنايا تولي هادي نكليكي هنا ندير 1 بصح شنو ندير؟ ما نديرلهاش صاي راه كاينه ديجا. شنو ندير موديفاي كليكي على موديفاي. هيا راك تشوف جي ولا لي نعاود خصني البي تاني نردها صح باه تخرج لي هنايا خصني سيليكسيونيها ردها بالازرق. ها جو سيليكسيون فوالا ها واش جاب لي فالور الفوق. هيا هنا نخدم ونعاود ندير موديفاي. هيا بي تقعد وهنا الآية اللي تولي هي تاني هيا موديفاي. ما تنساش موديفاي كي تكمل خاص تتاكد بلا دير جي بي كان نوت ريبيت كيس اون كومبينيشن درتي لا بال سيليكشن تي رحتي خليتي هذه سيليكشوني هذاك بدل دروك ندير موديفاي. اذا كان كملتو راكم متاكدين من الريزولطا ديروا اوكي. صحيح. Donc la poutre, on a défini le matériau, la section, la longueur 6 mètres, les appuis, appliquer le chargement, définir les combinaisons. Je sais pas quel droit. Analyse. كملتو صاي بارك عليك. كملنا لو بروميي تيب باقي لنا لي ريزولطا مليان ما غادي على بال ما غاديش قدنا الوقت مي غادي نوريكم غير غادي نلونسو لي زاناليز او موان نديرو لو بروميي غير لي رياكسيون او موان لي رياكسيون باه نتاكدوا بلي لي فالور اللي غادي نلقاهم عندي نلقاوهم كاع اونصومبل. صحيح. ايا بور لونسي دروك لي زاناليز دير اناليز وروح عند رن اناليزيس صحيح. رن اناليز سي بون تري بيان. ايا دروك دير ديريكتومون رن ناو هيا غادي يبدا يطلع لك ها هو طلع لك الفونات. هيا هو راه اليوم خدم فيها لي كالكول بون هنا خرجنا ميساج ديرور بصح يعني ما تقلقوش هذا عنده علاقه مع لي مود دو فيبراسيون يعني في لو كالكول ديناميك بيسكو حنا ما درناش ما عندناش كالكول ديناميك ما يهمناش. المهم يكتب لك بالتحت شنو كاتب لك اناليزيس كومبليت يعني كمل لك لي زاناليز. هيا دير اوكي. وي انت البيسي تاعك غادي تكبر. كاين واحد لي بيسي محطوطين في وسط هنايا ولا كيلونسو لي زاناليز يبلوكي ما خطر زي تاع فيه ما خلف هذاك ولا باه ما
صحيح شو ولا يجي معك غير فلاش ديسك لا الخدمه تاعك تديها صحيح بخير هي شنو غادي يخرج معليش تبع معنا دروك و لا سيمين بروشين ان شاء الله هنا شنو غادي يخرج لنا دروك فليشي باينه هو باينه بلي نفوت فليشي هاي لو بروميير لا بروميير كيسيون قال لك ديتيرميني لي رياكسيون ا لو ال اس باغي نخرج لي رياكسيون جو فو afficher les réactions afficher en anglais c'est display afficher تبغي تكتبها عندك c'est display show صحيح afficher display عندكم كور دروك تيدي مع مسيو مدام بكاب سي اون كول يقول لها كون شدتكم شويه قول لها مسيو داود غير نديروا غير هذا الاخر ايش فولي ديسبلاي صحيح راكم معايا show force stresses joints شو هاد لي بروسيدور ما تقلقش روحك راني قلت لك واش راني مسجلها لهم لو تي بي كاع تسجل لا سيمين بروشين ان شاء الله تقولي موجد لكم ان سي دي ولا ان دي في دي نمدها لكم تفهموا بيناتكم فولو غرافي وكوبيو عندكم باه هكاك لو تي بي يكون عندكم كاع لي بروسيدور يكونوا عندكم صحيح تري بيان show force stresses joints دروك شا كاتب joint reaction les réactions forces هنا يقول لك خير لي لو كا تشارج ولا لا كومبينيزون حنا شا طلب لنا لي رياكسيون ا لو ال اس تما نجي هنايا جو سيليكسيون او ال اس ها هاي كي نكمل ديريكتومون ندير اوكي هيا شحال خرجنا لا فالور 91 خلاص خرجتهم كاع بالبركه معليش لي زوتر كيسيون ولا لي زوتر ريزولتا نسيو لا سيمين بروشين نديروهم بون جو في نشوف كي ندير باه سينو نكملهم لكم دروك رابيدمون باه تشوفوا غير فيجوال باه تشوفوا لي زيفور ولا لا ديفور او موان ندير لكم باغي نبينوا لي زيفور دروك غادي معليش نبينوا او موان لي فورتون مومون فليشيسيون لي فورتون سي تري رابيد تبع معايا باسكو لا ديزيام كيسيون قال لك خرج لي لي مومون فليشيسيون اي لي زيفور انترن هيا شوف دير عاود دير معايا ديسبلاي شو فورس ستريسز بصح دروك سيليكسيوني فريم ديسبلاي شو فورس ستريسز بصح سيليكسيوني فريم ا كيل كومبينيزون ا لو ال تري بيان ا لو ال صحيح عاود لا مديرش اوكي غير هنايا في لي كومبوزونت هنا يقول لك كاين لي فور اللي باغي تخرجها اسكو باغي تخرج لي فور نورمال كاين لي فور ترونشون يا اوريزونتال ولا فيرتيكال في لي مومون كاين لو مومون دو تورسيون و لو مومون دو فليكسيون لونجيتودينال و لو مومون دو فليكسيون ترانسفيرسال صحيح حنا غادي نخيروا لو مومون دو فليكسيون مومون 3 من بعد نفهمكم عليه مومون 3 ها هو دير اوكي خرج لكم لو دياغرام انا مخرج لي دياغرام صفر ما خصني لي فالور نعرف لي فالور تاع المومون الى اخره صحيح شنو ندير روح جيب لو كورسور فوق لا بوتر هذه فوق لا بوتر هاي فوق لا بوتر ودير كليكي بالبوطون دروا تاع لا سوري ماشي غوش دروا هي ها هما لي فالور هذا بون هذا ما نهضروش عليه شير سي لي فور ترونشون في 2 ها هو لي فور ترونشون تاعك هاي لا فالور ا 0 متر يعني هنايا elle est égale à 126,169 نيشان عاود مومون فليشيسون ها ا 0 c'est moins 5 10 puissance moins 15 يعني سي فالور تقريبا 0 باسكو عنده ابوي لا فالور سي 0 باغي نعرف لي فالور ماكس نتاع لي فور ترونشون والمومون فليشيسون ولا ديفورمي ها هي لا ديفليكسيون نروح هنا نكليكي على شو ماكس شو ماكس ها هي هاي شو ماكس فوق ادروات فوق على اليمين شو ماكس يعني هاي خرج لكم الفي ماكس سي 126,169 et le moment 189,2531 c'est bon mais il faut s'arrêter ici alors كي تكملوا باردون كي تكملوا هي كي لونسيتو لي زاناليز هاي هو اوتوماتيكمون اونجستري بصح كيما قلت لكم لو فات لي لونسيتو لي زاناليز il a généré des fichiers ها غادي نبين لكم رابيدمون دوك نوريكم دوكيومون تي بي سي عندك جوج عرض دايرين فيشي راك تشوف
نتوما الفيشي تاعكم هذا هو البوان اس دي بي. وراه اس دي ها هذا هو بوتر 1 اس دي بي هو الفيشي نتاعكم. صح كي تلونسو لي زاناليز يخرج كاع هاد الفيشي. كاين اون تو واحد 33 ولا 36 فيشي. نولوا للصاف عندك اش دير ديزاكتيفي لو كادر هذا. راك تشوف راه مبلع حله. كي تحلها يقول لك غادي تو فا انلوكي يعني غادي لي ريزولطا يروحوا. دير اوكي ولات لابوت كيما كانت. غادي نردك لو دوسيي تي بي سي او عندك صاي خوا كو ترونسيريمون ولا غير دو فيشي. كاين لو بوان هذا اس دي وهذا سي فيشي سوفغارد بصح هي منين هو هذا صاي. Je fais l'appel et je vous libère rapidement le groupe. Dirons OK, désactivez tout le cadenas. Le cadenas là, vous avez cliqué là, خرجكم message. ديركم الاخر درتو OK. صاي حليتوها صاي سي بون. صاي vous avez désactivé le cadenas. الكادر محلوله صاي سي بون. Bah, c'est possible بالغ un fichier هنا هكا مي المهم راه كاين بوان اس دي بي. صاي تقدروا تبلعوا دروك بلعوا لو فيشي تاعكم يقول لكم اسكو فو فولي سوفغاردي يقولوا له وي. هنا يسيف كورنت شنو ديروا بلعوا الفيشي وديروا ها شي اللي ما خرجتش صاي بلعوا الفيشي بلي صافي هاي تما صاي سوفغارد ما تخافش سوفغارد سي بون تري بيان. Rapidement, je fais l'appel pour me rappeler des têtes. Donc le 11 avril. 11 avril. Vous êtes le sous-groupe 1 du groupe 6. Donc l'arjan, oui. Le bourg, oui. Le big, oui. Madani. Maïzi. Melki, oui. Et enfin Mansour. Très bien. Ça راكم تعرفوا لاصال راكم تعرفوا التي بي. لا بروشين فوا روحوا على 9 تدخل ديريكت جمع وطلع صاب 2000 واستناني. ما تستنونيش تا نجي وقال تيجي الشيخ شكون ردوكم اهدر بالفور والله ما نسمعكم حتى يجي